تخيل عيلة واحدة مالكة العالم كله، في ايديهم قوة مرعبة بتمسح جيوش من على وش الأرض، التنانين. العيلة دي كانت في قمة مجدها ومحدش كان يجرؤ حتى يرفع عينه فيهم، لكن دايما أكبر عدو الواحد بيكون من دمه. ايه اللي هيحصل بقى لما طمع العرش يزغلل العيون، ولما العيلة الواحدة تتقسم نصين وينهشوا في لحم بعض؟ الخيانة بتبدأ من جوه البيت، والنار اللي كانوا بيحرقوا بيها أعدائهم هتحرقهم هم شخصيا. لو بتحب أجواء صراع العروش والمكائد والحروب اللي بتحبس الأنفاس، فالمسلسل ده هياخدك لأصل الحكاية، إنه بيدور في وقت قبل أحداث مسلسل صراع العروش بسنين طويلة. وعشان ما تتوهش في الحلقات أو تستنى مواسم تخلص، أنا لخصت لك الليلة دي كلها في الفيديو ده. مسلسل هاوس اوف ذا دراجون أو آل التنين كامل متكامل في الفيديو ده، ومتقسم عشان تعرف انت في الموسم الكام. فجهز بقى كوباية الشاي بتاعتك، طفي النور، ويلا بينا نشوف ازاي أعظم عيلة في التاريخ قررت تدمر نفسها. أنا محمود، ويلا نبدأ. ملحوظة واحدة بس، وهي انك مش محتاج تتفرج على اي حاجة خالص قبل ما تبدأ المسلسل ده معانا عشان تفهم كل حاجة. هو يفضل تكون شفت ملخص مسلسل جيم اوف ثرونز صراع العروش اللي عملناه قبل كده، ولكن مش لازم. يلا نبدأ. كان في ملك اسمه جيهيرس، حكم الممالك السبعة لمدة 60 سنة تقريبا، ولكن أولاده كلهم ماتوا وخلاص هو قرب هو التاني يموت، فكان لازم يتم اختيار وارث جديد ليه من بعده. الاختيارات كانت كتير جدا يا صديقي، ولكن اللي الكل كان بص عليهم هما رينيس تارجاريان، أكبر وريثي العرش المتاحين، وابن عمها الصغير فيسيريس تارجاريان. ولكن مش محتاج أقول لك إن كالعادة تم اختيار فيسيريس إنه يبقى الوريث بما إنه راجل. وبس يا سيدي، بيمر وقت كبير جدا لغايه ما بيموت جيهيرس وبيمسك مكانه فيسيريس الحكم. وحاليا احنا في السنه التاسعه في حكم فيسيريس، وتحديدا يعني عشان نبقى كل حاجه واضحه قبل 172 سنه تقريبا من دينيريس تارجاريان واللي شفناها في جيم اوف ثرونز وكل الحاجات دي. عامه دي بقى يا عزيزي تبقى رينيرا بنت فيسيريس، وهي حاليا راكبه تنينها واللي اسمه ساركس وبتتفسح شويه في الهواء عادي جدا. المهم بعد ما بتخلص فسحتها دي بتودي التنين بتاعها عند الحظيره بتاعته، وبتقابل صديقتها العزيزه أليسنت، وبياخدوا بعضيهم وبيروحوا على القصر الملكي. اول حاجه بتعملها رينيرا لما بتوصل للمملكه وهي انها بتقابل امها ايما، واللي بالمناسبه هي حامل حاليا. طبعا رينيرا بيبان عليها من كلامها مع امها انها مش عاجبها ان المملكه والكل بيعاملها بشكل مختلف عن انها لو كانت ولد، وهي عاوزه تعيش حياه الفرسان والمحاربين، حياه كده مش بتاعتها بمعنى اصح. بعد ما بتخلص رينيرا الكلام مع امها بتروح بسرعه للمجلس بتاع الملك ابوها. ليه؟ لانها ساقية المشروبات هناك، ودي مش اهانه على فكره ولا حاجه، ولكنها من المجلس بتسمع شويه كلام حلوين من هنا على شويه كلام حلوين من هنا، فبتتعلم بمعنى اصح. في المجلس ده كان في ناس كتير، اهمهم الملك طبعا ومساعد الملك اوتو، وكمان لورد كورليس فاليريان، وده بعيدا عن منصبه فهو متجوز رينيس تارجيريان اللي كانت تبقى الملكه زمان مكان فيسيريس. عامه بتسمع رينيرا وهي هناك شويه مشاكل كده من لورد كورليس فاليريان عن واحد اسمه مطعم السرطان، وانه عامل شويه مشاكل، وهنفهم اكتر من الراجل ده ولكن قدام. بس في المجمل يعني الملك مهموش قوي، لان في الاصل اما مراته حاليا هتولد وهو متاكد انها هتولد ولد، وعشان كده سابه من اي مشاكل تانية وكلم الكل عشان يبداوا في تحضير الاحتفالات، واولهم البطوله اللي هتتعمل في المملكه قريب. بس يا عزيزي كمل المجلس في تحضيراته للبطوله، ورانيرا سابت المكان وراحت تقابل عمها ديمون تارجاريان اخو الملك. ديمون هو قائد حرس المدينه، وكمان بيحب يتعامل ويهزر كتير مع رينيرا، فبتسلم عليه رينيرا عادي جدا، وبتروح برضه تاني تقضي شويه وقت مع صديقتها الصدوقه أليسنت. في الوقت ده الملك كان باين عليه انه تعبان او مريض شويه مش معروف، لان في حاجه كده ظهرت في ظهره والحكماء مش عارفين هي ايه اصلا. بس في المجمل يعني الملك محطش في دماغه وكمل حياته عادي جدا. في نفس اليوم ده بالليل طلع ديمون تارجاريان مع كل جنوده في حرس المدينه، وفضلوا يطبقوا القانون في الشوارع على مزاجهم. يعني الحرامي بيقطعوا له ايده على طول من غير محاكمه، والقاتل بيقتلوه على طول من غير محاكمه. والفكره ان كل ده عمل مجزره مش طبيعيه، ما هو مفيش قانون في اللي بيحصل. وبالتالي تاني يوم المجلس كله اشتكى من التصرف الوحشي بتاع ديمون ده، مع ان مهمته كقائد حرس المدينه هو حفظ الامان بس مش يعمل فوضى. فوقتها كان ديمون موجود في المجلس في وقت الكلام ده كله، فكان كل اللي بيقوله دفاعا عن نفسه هو انه عمل كده عشان يطهر المدينه من كل المجرمين قبل ما يجوا كل لوردات العالم من كل ناحيه عشان يحضروا حفل ولاده ابن الملك. طبعا العذر ده كان شويه مقنع، فعدوها الكل المره دي بما فيهم الملك.
وبس يا سيدي تاني يوم كان يوم البطولة، وده تقدر تقول عليه يوم بيتبارزوا فيه المحاربين من مختلف المدن، واللي بيفوز يعني بيفوز بلقب كده وخلاص. الفكرة هنا هي ان في واحد من الابطال اللي بيلعبوا النهارده اسمه كريستون، من عيلة كده محدش سامع عنها خالص اسمها كول. فالموضوع ده كان مخلي لينا مستغربة شوية، لانها يعني مش متعودة تسمع اسم عيلة مش معروف بالنسبة لها، وخصوصا انه كان بيفوز على كل اللاعبين اللي بيلعبوه، لغايه ما جه الدور انه يلاعب ديمون تارجاريان، واللي تقريبا مفيش ولا مره خسر قدام حد. بس الغريب ان المره دي خسر وقع من على حصانه. ديمون ما استحملش انه يتهزم كده بسهوله، اما مسك سيفه وقرر يحاربه بنفسه. فعلا ضربه يمين على ضربه شمال، ديمون كان خلاص هيفوز على كريستون عادي جدا، بس في الاخر كريستون برضه فاز. وخليك فاكره جدا عشان هنحتاجه بعدين. المهم في وسط البطوله الحكيم استدعى الملك فيسيريس حالا، لان مراته ايما بتولد حالا دلوقتي. فيسيريس جري بسرعه عشان يحضر الولاده دي. ما هو اللي انت بتعرفوش يا صديقي ان دي محاوله من ضمن محاولات كتير جدا فشلت في ان ايما تخلف ولد لفيسيريس. فحرفيا كان نفسه المره دي انها تخلف ولد عشان يبقى له كوارث. بس للاسف لما راح فيسيريس ليه ان الولد مقلوب جوه بطن امه، وللاسف اما يعملوا لها عمليه ولاده قيصريه يا اما الولد هيموت. كان فعلا نفسه في الولد ده جدا، فضحى للاسف بايما وخلاهم يبداوا العمليه. وانا بقول ضحى لان ما كانش في حاجه وقتها اسمها ولاده قيصريه، دول لسه بيختبروها حالا. وللاسف يا عزيزي ايما ماتت، والولد لما طلع من بطن امه هو كمان مات. وبالتالي حرفيا فيسيريس كان في قمه حزنه على التضحيه اللي عملها دي وخسارته لابنه. طبعا البطوله وقفت بسبب الخبر المحزن ده، واتعملت مكانه جنازه ومحرقه عشان يحرقوا الجثث. رينيرا كانت حرفيا هتنفجر من الحزن، لان ابوها عمل كل ده وخلى امها تحمل كذا مره عشان تجيب له الولد اللي هو نفسه فيه، وفي الاخر ماتت. بس خلاص يا صديقي، اللي حصل حصل وتولع في الجثه خلاص، وخلصت الجنازه على كده. بعد اللي حصل ده كله المجلس قعد مع الملك وقال اوتو مساعد الملك للملك: انا اسف جدا، ولكن احنا مضطرين من دلوقتي نبدا نلاقي وريث شرعي من بعدك. وقتها كوليس فالاريان اقترح ان مراته رينيس هي اللي تمسك من بعد فيسيريس، بما ان يعني عندها ابن. فاعترض حد واقترح ديمون، واعترض حد تاني واقترح رينيرا. طبعا فيسيريس اليوم كلهم عمالين يتخانقوا على مين يبقى هو وريثه، والراجل لسه يعني مراته وابنه ميتين ما كملوش شويه، فتعصب من الكل وسابهم ومشى. ديمون بقى يا صديقي كان فرحان جدا جدا النهارده، ما هو خلاص خوفه في ان اخوه الملك يخلف ولد ويبقى وريثه مكانه خلاص راح، وبالتالي هو رسميا الوريث بحسب القانون. ففي اليوم ده ديمون كان عمال يحتفل مع اصدقائه وجنوده، وبالغلط غلط في ابن الملك اللي مات وقال عليه الوريث ابن اليوم الواحد. وقتها الكلام ده تاني يوم الصبح وصل للملك فيسيريس. في اللحظه دي اتعصب الملك جدا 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 وطلب اخوه في الليل. ديمون اعترف انه فعلا قال كده، بس هو كان بيقول كده لان هو كان بيحتفل مش اكتر، يعني ما كانش يقصد. لكن قال له فيسيريس دي كانت فرصتك الاخيره من ضمن فرص كتيره جدا جدا ضيعتها. انت دلوقتي مش هتبقى الوريث الشرعي بتاعي بل بنتي رينيرا. ديمون ما قدرش يتكلم تاني مع اخوه لان خلاص الحراس منعوه يقرب له خالص، فاخد بعضه ومشى. اما فيسيريس فاخد بنته على جنبه وقال لها انت هتبقي الوريثه بتاعتي، ودي حاجه يا صديقي فرحتها جدا جدا جدا. فكمل ابوها وبدا يقول لها شويه وصايا، اما هي وصيه بيتم تناقلها بين ملك ووريثه على مدار التاريخ، وهي قال فيسيريس ان من زمان الملك بيوصي وريثه انه لما يبقى ملك يقول نفس الكلام ده لوريثه، وهو ان نهايه العالم المفروض هتبدا مع شتاء غريب ورهيب هيجي من الشمال، ولازم لما الشتاء ده بالذات يجي السبع ممالك تقف كلها جنب بعض عشان ما تحصلش فعلا نهايه عالم. طبعا يا عزيزي الكلام ده ممكن يبدو للبعض مألوفا الى حد ما، ولكن يعني لو مش واضح بالنسبه لك فيبقى انت ما سمعتش جيم اوف ثرونز، لانه بيتكلم عن الوايت ووكرز اللي كانوا في جيم اوف ثرونز. وبس يا سيدي خلص فيسيريس كلامه مع بنته وطلع بيها عند العرش عشان يستقبلوا التهنئه من كل لوردات المملكه. وعلى الناحيه الثانيه فديمون كان واقف عند التنين بتاعه كراكسس اللي عملاق جدا، وهو بيخطط لحرب او حاجه معينه في دماغه. وبس يا سيدي بعد كل اللي حصل ده بننط مع بعض 6 شهور كاملين من كل الكلام ده. وقتها بنلاقي الملك قاعد في المجلس ومعاه كالعاده رينيرا والمجلس، وفجأة دخل عليهم كوليس وهو متعصب جدا وبيقول للملك انا حذرتك قبل كده بس انت ما سمعتش كلامي، اهو مطعم السرطان قبض على 4 سفن من اسطولي وبقى عامل زي القراصنه ومش خايف منك او من غيرك. وهقف معاك هنا يا صديقي للحظات عشان اقول لك ايه اللي بيقوله كوليس ده. في 3 مدن من بره القاره طبعا عملوا تحالف مع بعض وسموا نفسهم المدن الحره. تمام المدن الحره دي عملت جيش كبير وحطت عليه قائد مخيف ومرعب اسمه مطعم السرطان.
المهم مطعم السرطان ده قام واخد الجيش ده وراح بيه على جزيره اسمها ستيبستون عشان يحررها، ودي كانت جزيره مليانه قراصنه بتضر الكل، المملكه وكل مدن حرفيا، لانهم دايما القراصنه دول كانوا بيسرقوا السفن وما الى ذلك. وعاوز اوضح لك حاجه مهمه جدا، وهي ان كولس اصلا اكتر واحد كان بيتضرر من القراصنه دول، لان عيلته حرفيا كلها اصلا قايمه على التجاره البحريه. طب مش المفروض ان مدام مطعم السرطان خلص على القراصنه يبقى كده تمام بالنسبه له؟ هقول لك لا، لان مطعم السرطان اخد جزيره ستيبستون بعد ما خلصها من القراصنه وقبض على 4 سفن من بتوع كولس فاليريان، وخلى رجالته ياكلوهم لسرطان البحر بكل دمويه، يعني بمعنى اصح بقى اسبل من القراصنه. بس يا سيدي ده اللي كان معصب كولس كله. المهم ان فيسيريس قال له انه هيعوضه وقريب جدا هيحل الكلام ده كله، وطبعا رانيرا سمع كل ده وعمال تتعلم من الخبرات دي. بعد ما خلص المجلس طلعت رانيرا عشان تختار فرد جديد ينضم للحرس الملكي. فرانيرا دورت في كل المترشحين ما لقيتش افضل من السير كريستين اللي قلت لك الحلقه اللي فاتت خليك فاكره كويس جدا، وخليك برضه فاكره المره دي كمان. عامة في الوقت اللي رانيرا بتختار حارس ملكي جديد، كان الملك فيسيريس قاعد مع أليسنت صديقة رانيرا وبنت المساعد بتاعه اوتو. المهم انه كان قاعد معاها حاليا بيحكي لها عن قصص المملكة وعائلة التارجاريان وتاريخه وكل ده، وبيفضفض معاها شوية. ومعنى اصح أليسنت بتيجي تقعد مع الملك من الوقت للتاني عشان يفضفض معاها مش اكتر، لان من بعد موت مراته وهو بقى محتاج حد يتكلم معاه. بعد ما خلصت أليسنت قعدتها مع الملك نزلت وقعدت مع رانيرا وفضلت تتكلم معاها، والعلم هي ما كانتش قايله لها على انها بتقعد تتكلم مع ابوها الملك خوفا من انها تفهمها غلط مش اكتر، فكانت مخبيه على طول. بعد شويه راح الملك اجتمع ببنت عمه رينيس وجوزها كولس، وده يعني كان اجتماع اللي مش اكتر اللي هو يعني بيصل الرحم. الفكره هنا هي ان كولس قال لفيسيريس ان المملكه كل يوم بتضعف اكتر واكتر، وناس كتير مش قابله نهائيا فكره ان بنتك تبقى هي الوريثه، وعشان كده انا بعرض عليك تتجوز بنتي لينا وتجمع عيلتي وعيلتك مع بعض زي زمان، لان عائلتنا كانت طول ما هي متجمعه مع بعض بتعمل قوه عظيمه كبيره جدا بتخوف الكل. ومرضيش فيسيريس يديهم كلمه اكيده وسابهم ومشى. فيسيريس لما سابهم ومشى راح اتعشى مع بنته رانيرا وبعدها راح ينام. بس قبل ما ينام كان جزء من المجلس عنده ومعاه الحكيم عشان يعالج ايد فيسيريس، لان فاكر لما قلت لك من شويه انه مريض، اهو باين مرضه ده بدا ينتشر في جسمه بشكل مش طبيعي. عامه اثناء ما المجلس كله كان قاعد عند فيسيريس قال لهم ان كولس عرض عليا اتجوز بنته، فطبعا اغلب الناس اللي كانت واقفه كانت شايفه ان دي فرصه عظيمه جدا وتحالف كبير جدا، وكمان فرصه ان الملك يبقى اخيرا عنده وريث ذكر بدل رانيرا. لكن اوتو كان الوحيد اللي تقريبا كان بيحاول يسم دماغ فيسيريس انه ما يتجوزش بنت كولس، وده طبعا لانه اكيد عاوزه يتجوز بنته أليسنت، فبرضه ما اداهمش الملك كلمه اكيده وراح نام. وتاني يوم كان كولس محدد لفيسيريس ميعاد عشان يقابل لينا بنته، وفعلا فيسيريس قابلها بس ما كانش مرتاح نهائيا، ما هو حضرتك يعني هي عندها 12 سنه بس طفله، فيعني الموضوع كان مريب شويتين. مين بقى اللي كان شايف فيسيريس من بعيد وزعلان؟ ايوه رانيرا. رانيرا كانت حزينه شويه عشان امها يعني ما كملتش سنه على موتها وابوها بيفكر في حد تاني، وفوق ده كله رينيس هي التانيه كانت مع رانيرا وفضلت تغص فيها بان بنتها تتجوز الملك وقريب يعني هتخلف منه وتجيب له اولاد يبقوا هم الورثه مكان رانيرا، فاتعصبت رانيرا ومشيت. اما الملك فبعد ما خلص قعدته مع لينا راح طلع قابل أليسنت، وكان باين جدا يا عزيزي انه حب أليسنت فعلا وعاوز يتجوزها هي. بس فجأة وهم قاعدين مع بعض دخل عليهم اوتو وطلب حضور الملك للمجلس ضروري وحالا، فرح معاه. وهناك ليه الملك ان حراس حظيرة التنانين بيقولوا له ان اخوك ديمون جه وبهدلنا كلنا واخد بيض التنين وسرقها وساب لك عندنا رسالة ومشي. الرسالة دي يا سيدي بيقول فيها ديمون كالاتي: انا هتجوز واحدة تانية على مراتي، والواحدة دي خلاص قريب جدا هتولد لي ولد جديد، فالتقاليد بتقول اني اخد له بيض التنين، دي التقاليد. الفكرة هنا ان فيسيريس اتعصب من كل ده لسببين، اولا وهي طريقه اخذ ديمون للبيضه، وكمان اخذ بالذات البيضه اللي كانت هتبقى بيضه ابن فيسيريس اللي مات. وفوق ده كله فديمون اخذ دراجون ستون غصبا عن عين الكل وقعد فيها مع جيش عدده 2000 شخص، بمعنى اصح كده كانه بيهدد الملك. فتعصب فيسيريس جدا وامر اوتو يروح يجيب له ديمون والبيضه، وفعلا اخذ اوتو بعضه وراح لديمون ومعاه عدد كبير من الحرس على مدينه دراجون ستون، المدينه اللي قاعد فيها ديمون. الفكره هنا ان ديمون هو كمان طلع له ومعاه مراته الجديده واللي اسمها ميساريا. اوتو امر ديمون حالا يجيب البيضه وياخد مراته الجديده دي ويمشي من دراجون ستون اصلا لانها المفروض ملك الرانيرا مش ملكه هو. فطبعا مرضيش ديمون وطلع له التنين بتاعه الاحمر من بعيد وخوفه بيه، وده فعلا اوتو خاف وكان ناوي يرجع للمملكه،
بس هوب جت رانيرا وهي على ظهر التنينه الذهبي. رانيرا راحت لديمون واللي كان باين شويه والعياذ بالله طبعا انها علاقه استغفر الله العظيم انهم بيحبوا بعض. ليه؟ معرفش، بس الفكره هنا ان الحمد لله قدرت تقنع ديمون يديها البيضه، لكنه اصر برضه ما يمشيش من دراجون ستون. فاخدوا الكل بعضيهم وكل واحد رجع مكانه. لما دخل ديمون لميساريا كانت هي متعصبه منه لانه لبسها معاه وهم اصلا مش متجوزين، هم بيحبوا بعض بس. فقال لها ديمون ما تخافيش، انا عارف انك خايفه من اخويا بس انا هحميك. عارف يا عزيزي المشكله فين اللي تثبت لك ان بجد فيسيريس ده هايف جدا وملك اي كلام؟ وهي ان في الوقت ده كان قاعد مع المستشار بتاعه بياخد رايه يتجوز لينا بنت كوليس ولا لا. فطبعا المستشار قال له اتجوزت، التحالف جامد جدا. بس فجاه وهما بيتكلموا عارف الملك ان رانيرا لسه راجعه من دراجون ستون، فتعصب وراح لها وقال لها انت ايه اللي وداك هناك؟ دي كان ممكن يقتلك وانت الوريثه الوحيده العرشي. فقالت له رانيرا انا رجعت البيضه وخوفت ديمون. فهدي شويه الملك وفرح جدا ببنته وشجعتها. بعدها استغل ان هو بيتكلم معاها وقام فتح معاها موضوع الجواز، فليها يعني متقبله الوضع مش اكتر. والعلم هو ما قالهاش هيتجوزني. فتاني يوم راحوا رانيرا والملك كالعاده على المجلس والكل كان حاضر هناك. وهناك الملك اعلن رسميا انه هيتجوز اليسنت بنت اوتو. طبعا رانيرا كانت مصدومه جدا جدا واخدت بعضها ومشيت. اما كوليس فكان متعصب جدا من الملك انه رفض بنته عريقه النسل على بنت اوتو، وراح اخد بعضه ومشى من المكان خالص هو التاني. لما مشى كوليس قام راح على مين؟ راح على ديمون اخو فيسيريس وبدا يتكلم معاه، وباين كده والله اعلم ان في تحالف كبير جاي بينهم ضد فيسيريس. بس في المجمل يعني بننط تاني بعد كل الاحداث دي ل3 سنين تانية قدام. وقتها بنشوف مطعم السرطان وهو قاعد بياكل الناس للسرطان، وفجأة بيدخل على الكل ديمون تارجاريان وهو على ظهر تنينو كاراكسس، وعلى طول بدأ يولع في الكل بنار تنينو يمين وشمال. فوقتها لما مطعم السرطان كل رجالته ودخلوا الكهوف الجزيره اللي هم فيها حاليا عشان يستخبوا، وجزء منهم طلع فوق الكهوف دي وفضلوا يضربوا على ديمون سهام كتير، فمعرفش ديمون يصدهم كلهم وهرب على طول من هنا قبل ما يموت. ومن هنا اقدر اقول لك ان حرب ديمون وكوليس على مطعم السرطان بدات. بننتقل بقى لكينجز لاندنج العاصمه عند الملك فيسيريس، لان النهارده بنشوفه فرحان جدا جدا وهو مع ابنه الجديد اللي خلفه من مراته اليسنت. لا ركز معايا، بقول لك نطينا 3 سنين قدام، واقول لك على حاجه كمان، اليسنت حامل تاني حاليا. المهم في اللحظه دي دخل على فيسيريس واحد اسمه تايلاند لانستر، وده من عائله اللانسترز بالمناسبه وكمان تبع مجلس المدينه. المهم تايلاند قال لفيسيريس ان ديمون وكوليس بداوا حربهم مع مطعم السرطان من غير اذنك، وده غلط جدا، لكن حاليا هم بيخسروا الحرب دي واكيد يعني حضرتك هم محتاجين مساعدتك. فتدخل اوتو وقال ان الملك ما ينفعش يتدخل عشان هيبان جدا انه ضعيف واخوه اللي بدا الحرب هو القوي. لكن الملك كان مش عارف يركز لا مع ده ولا مع ده حاليا، لانه مش لاقي بنته رانيرا في الحفله اللي كان عاملها النهارده. فاخدت اليسنت بعضها وراحت لها عند شجره كده كانوا بيقعدوا عندها زمان لما كانوا اصحاب، فلقيتها فعلا قاعده هناك. وقتها قالت لها اليسنت ابوك عاوزك تيجي معانا للصيد عشان النهارده هنحتفل بعيد الميلاد التاني لاخوك ايجو. بدون مقدمات سابتها رانيرا وراحت فعلا لابوها، وهي سابتها بالمناسبه يعني ومشيت لانها مش طايقه حتى تتكلم معاها. المهم ركبت رانيرا مع ابوها العربيه وراحوا كلهم على الاحتفال الكبير المعمول لعيد ميلاد ايجون. وكمان المفروض يعني عشان يتم الاحتفال بشكل ممتاز ويبقى تم بكل خير لازم الملك يصطاد صيد كبير جدا. عامة الاحتفال كان حلو جدا جدا والكل كان فرحان بكل شكل ممكن، كلهم ما عدا يعني رانيرا، وده لانها حاسه دايما ان من بعد ما اخوها اتولد اللي هو ايجون يعني، والكل بقى بيحبوه هو اكتر من اي حاجه تاني وعاوزين كمان يخلوه وريث للعرش مكان رانيرا. فكانت يعني متعصبه من الكل واقفه بره قاعده لوحدها. وقتها جالها اللورد جيسون لانستر، لورد عائله اللانسترز والاخ التوأم لتايلاند لانستر اللي شفناه من شويه بالمناسبه. جيسون وقتها فضل بشكل او باخر يلمح لها انه عاوز يتجوزها، وكان باين من كلامه جدا انه واخد موافقه مبدئيه من الملك. عصبت رانيرا وراحت لابوها وقالت له انت ليه بتحسسني ان سلعه لازم تبيعها لاي لورد يجي لك؟ فقال لها انت لازم تتجوزي. فقالت له انا مش عاوز اتجوز حد دلوقتي، وسابته وطلعت بره اخذت حصانها ومشيت من الحفله خالص على الغابه. والعلم يعني السير كريستن كول الحارس الملكي راح وراها على طول وفضل يجري وراها لغايه ما وقفها، لان يعني عاوز يحميها واكيد مش هيسيبها لوحدها. وقتها قال لها كريستن مالك فيه، فعرفته كل حاجه وكان باين جدا انها فعلا زعلانه. فقررت تمشي هي وكريستن في الغابه دي شويه عشان يعني يغيروا جو. اما الملك فيسيريس على الناحيه الثانيه فكان قاعد في الحفله وهو زعلان وحاسس شويه انه ضغط على بنته بموضوع الجواز ده. وقتها جاله اللورد ليونيل سترونج مستشار الملك، وانا بقول عليه مستشار لانه يعني دايما بينصح الملك بكل ذكاء وصفاء نية. في اللحظه دي الملك كان فاكر ان هو كمان جاي عشان عاوز يخطب رانيرا لابنه،
فقال له لينور بالعكس انا عاوزك تجوزها للينور فاليريان ابن كوليس، وبكده هتبقى وحدت عيلتين قويتين جدا، وفوق ده كله هتصالح كوليس اللي زعل انك ما تجوزتش بنته. ففعلا تحس كده ان كلام لورد ليونيل صح جدا، لدرجه ان الملك نفسه بدا يفكر كتير جدا في الموضوع ده، وطلع واقف عند نار بره لوحده يفكر اكتر واكتر. بعدها راح نام، وتاني يوم راح الملك عشان يشوف الصيادين جابوا له ايل ابيض عشان يصطادوا ولا لا. فاليوم جابوا له ايل عادي مش ابيض ولا حاجه، فزعل جدا لانه كان نفسه في الايل الابيض عشان نادر جدا، وكمان يعني عشان قال ايه يحس بمباركه الالهه لابنه لو يعني لقي الايل الابيض ده واصطاده. المهم في الاخر قام مسك رمح وقتل بيه الايل العادي ده، ورجع بعد كده تاني للحفله. اما رانيرا فكانت قاعده كل ده مع كريستين كول بيتمشوا وبيتكلموا، لغايه ما جه عليهم الليل راحوا قعدوا على جنب وعملوا نار يتدفوا بيها شويه، وفضلوا برضه يتكلموا، وكان يعني باين شويه ان الاتنين يعني ولو حاجه بسيطه حبوا بعض. لكن فجاه ظهر خنزير بر في الغابه وكان هيقتل رانيرا، فغزوا كريستين ورانيرا كملت عليه لغايه ما مات. وبعدها قرروا يباتوا كلهم الليله مكانهم هنا، وبكره يرجعوا للحفله. وفعلا تاني يوم الصبح ركبوا احصنتهم ولسه يمشوا شافوا الايل الابيض اللي فيسيريس كان بيحلم بيه قدامهم، لكن رانيرا ما رضتش تقتله بل سابته مكانه واخدت كريستين والخنزير ورجعوا الحفله. والصراحه دخولها للحفله وهي كلها دم وجايبه معاها الخنزير عزز جدا من شكلها قدام الكل، عشان هي يعني بتصطاد بنفسها عكس الملك اللي عجز يعني. عامه خلصت الحفله والكل رجعوا المملكه. لما رجعوا الكل راح اوتو لاليسنت بنته وقال لها رانيرا ما ينفعش تمسك حكم الممالك السبعه بعد فيسيريس، لان محدش هيقبل ده خالص وهتحصل انقلابات كتير. انت لازم بنفسك تقنعيه انه يخلي ايجون ابنك هو الوريث. والعلم يعني تعرف يا صديقي اوتو ده هو اكتر واحد حرفيا خبيث في المسلسل ده، وبيحاول بكل الطرق انه يخلي ايجون هو الملك، طبعا يعني عشان حفيده. المهم فعلا اخدت اليسنت بعضها وراحت للملك ولسه تتكلم معاه في موضوع الوريث، راحت لقيت ان فيموند فاليريان اخو كورليس بعت رساله للملك بيطلب منه الدعم، لكن الملك برضه ما كانش موافق نهائيا لغايه ما اقنعته اليسنت انه لازم يدعمهم عشان يبان ملك صالح قدام الكل، وعلى الاقل عشان يخلصوا كمان من شر مطعم السرطان. فعلى طول تاني يوم راحت رانيرا لابوها في قاعه المجلس ولقيته بيبعت رساله مع حد من الجنود عشان يسلمها لديمون. فعرف فيسيريس رانيرا ان الرساله دي بيقول فيها لاخوه انه هيبعت له الدعم اللازم عشان يساعده. بعدها بدا يتكلم مع رانيرا ويقنعها يعني تتجوز، وان يعني الجواز ده المفروض انه في مصلحه العيله والمملكه كلها. فقالت له لو انت بتفكر في مصلحه العيله كنت اتجوزت بنت كورليس فاليريان. فقال لها عندك حق، انا اتجوزت اللي حبيتها، وعشان كده خدي وقتك واختاري بنفسك العريس المناسب ليكي. ابتسمت له رانيرا شويه ومشيت. تعالى بقى نسيب كل ده ونروح نشوف الحرب الكبيره بتاعه كورليس وديمون على مطعم السرطان. في الوقت ده كان ديمون بيحاول يهجم على مطعم السرطان بتنينه ومعاه كام سفينه من سفن كورليس، اما كورليس نفسه كان قاعد مع اخوه فيموند وابنه لينور وباقي الجيش وعمالين يخططوا في طريقه يفوزوا بيها المعركه. فقال لينور للكل ان مطعم السرطان لما بيشوف التنانين بيهرب على طول للكهوف، وبالتالي محتاجين طعم يروح هناك ويخلي الكل ما يدخلوش للكهوف دي. ولسه هيكملوا كلام قام دخل ديمون، ومن بعديه على طول وصل الرسول فيسيريس بالرساله اللي بعتها له. فلما قرا ديمون الرساله اتعصب جدا وكان هيقتل الرسول، وبدون كلام كتير اخد مركب صغيره وراح بيها للجزيره اللي فيها مطعم السرطان لوحده. وعلى فكره اتعصب اصلا لانه حس ان اخوه شافه ضعيف، وعشان كده قرر يبعت له دعم. فقرر ديمون يروح لمطعم السرطان بنفسه ويخلص الليله. المهم وصل ديمون بعد شويه الجزيره وفضل واقف هناك برايه بيضه، وكمان طلع سيفه كدليل يعني على السلام وانه مش جاي يحارب. طبعا في اللحظه دي شافوا مطعم السرطان، والعلم يعني مطعم السرطان شكله مخيف كده لان عنده مرض ملناش علاقه بيه حاليا اسمه التحجر. عامة نرجع تاني لديمون. بعد شويه جنود كتير لمطعم السرطان طلعوا لديمون واخدوا منه السيف بتاعه. في اللحظه دي حس ديمون ان في جنود كتير بره الكهف، فمسك خنجره وسيفه وبدا يقتل في الكل واحد ورا التاني، وهوب الاسهم بدات تنزل على ديمون زي المطر، وهو في نفس الوقت عمال يقتل في الجنود لغايه ما للاسف اتصاب ب3 اسهم، بس برضه فضل يكمل لغايه ما اتلموا عليه جيش مطعم السرطان كلهم. وفي اللحظه دي بس هاجم لينور فاليريان بتنينه، وهو معاه تنين واسمه بالمناسبه سيسموك، وتنين جامد جدا جدا على فكره. المهم يعني ان لينور فضل يحرق الكل بتنينه من ناحيه، وابوه كورليس مع الجيش بتاعه كله من الناحيه الثانيه دخلوا الجزيره وفضلوا يقتلوا الكل. اما ديمون فشاف في اللحظه دي مطعم السرطان وهو بيدخل جوه الكهف، فدخل جوه هو كمان وراه وخلص عليه وطلع رمى جثته بره للكل. وقتها الكل بره كانوا خلاص خلصوا على رجاله مطعم السرطان، وخلصت اخيرا الحرب على كده. فاخد ديمون بعضه ورجع لاخوه على المملكه، وهنعرف ليه قدام.
المهم دلوقتي ان بعد فتره مش كبيره من كل ده بنشوف ان حاليا رانيرا قاعده في قلعه ستورمز اند، قلعه عائله البراسيان، وجنبها طبعا كريستين كول الحارس بتاعها، وكمان لورد بورمن براسيان لورد عائله البراسيان. الفكره هنا هو ان رانيرا هنا اصلا عشان في بتاع 40 لورد كده ولا حاجه جايين النهارده مخصوص عشان يتقدموا لها، وهي في الاخر تختار اي واحد منهم. بس يعني الاختيارات وقتها ما كانتش احلى حاجه، لدرجه يعني ان كان في لورد بينهم كان طفل صغير، لورد بس يعني برضه طفل. طبعا رانيرا زهقت من كل ده لانها اصلا بتحب كريستين كول مش حد تاني، فاخدت بعضها ورجعت بسفينتها على الكينجز لاندنج. فاثناء ما هي راجعه ظهر فجاه تنين ديمون كراكسس وهو بيطير في السماء ورايح هو كمان على المملكه. الفكره هنا هو ان رانيرا فرحت جدا وخافت في نفس الوقت، وهنفهم ليه دلوقتي. رانيرا لما وصلت شافت بعدها على طول دخول ديمون على الملك، والكل خايف من كل ناحيه، وكان فاكر ان ديمون جاي عشان خاطر يعني يقتل الملك او هيعمل خناقه او هيقوم حرب اي حاجه زي دي، ولكن هو دخل ومعاه الفأس بتاعت مطعم السرطان اللي قتل الجزء اللي فات. طبعا الحراس بتوع الملك كانوا خايفين منه وعشان كده كانوا مانعينه يقرب على الملك، لكن فيسيريس اطمن لاخوه اكتر لما لقيه جه اصلا يديله الفاس دي، وكمان انحنى له عشان يبين له يعني نيته الطيبه. فرح جدا فيسيريس باخوه وحضنه. وبس كده بعد الكلام ده كله اتعملت حفله كبيره جدا على شرف ديمون، والكل كان فرحان فيها حتى رانيرا لانها فرحانه ان اخيرا ديمون رجع تاني مسالم مع اخوه فيسيريس، لكنها برضه كانت محبطه وزعلانه فقعدت على جنب. وقتها شافتها أليسنت، وبالمناسبه يعني لو انت مش ملاحظ قوي فهي كانت حامل لكن هي دلوقتي خلفت خلاص. المهم أليسنت فضلت قاعده جنب رانيرا تتكلم معاها، وعرفت منها انها اصلا زعلانه لانها كارهه فكره ان يبقى في صراع بين اللوردات على مين يكسب رضاها ويتجوزها في الاخر. فضلت أليسنت تواسيها وخلاص، وتحس كده يعني انهم بداوا اما يرجعوا صحاب زي الاول او بداوا يمثلوا انهم رجعوا صحاب مش اكتر. عامة خلصت رانيرا قعدتها مع أليسنت وطلعت قعدت مع عمها دايمون تارجيريان، وفضلت تتكلم معاه هو التاني شويه. اهو اثناء الكلام ده بقى كان المجلس عامل اجتماع مع الملك فيسيريس ضروري جدا عشان في مشكله ظهرت فجاه، وهي كورليس فالاريان بقى حاطط ايده على جزيره ستابستون مكان مطعم السرطان، وكمان في اخبار بتقول انه هيجوز بنته لابن حاكم برافوس. وعشان تفهم ايه المشكله في الجوازه دي يا صديقي تعالى معايا للخريطه اللي شرحناها قبل كده. طبعا انا وريتك قبل كده على الخريطه دي ان في شويه مدن عاملين تحالف مع بعض ومسمين نفسهم المدن الحره. حلو، اهو كورليس لو جوز بنته لابن حاكم برافوس فكده هيضمن المدن دي في صفه، وهي اصلا في شبه عداوه ما بينها وما بين فيسيريس. طبعا فيسيريس خاف جدا على الموضوع لان حس ان كورليس هيبدا يكبر العداوه بينهم وبين بعض، وبدا يفكر شويه ازاي ممكن يحاول يحل المشاكل الكتير اللي حصلت فجاه بين عيلته وعيله كورليس، وهنعرف فكر في ايه بعد شويه. المهم خلص اليوم فرانيرا اخدت بعضها وراحت اوضتها عشان تنام، لكن المشكله هنا هي ان رانيرا لقيت على الترابيزه عندها هدوم واحد فقير، وكمان ورقه بتعرف رانيرا ان في اوضتها باب سري كده المفروض تفتحه وتطلع منه. فعرفت رانيرا ان كل ده من ديمون عمها، فلبست اللبس ده وطلعت من الباب السري اللي قالها عليه، فلقيت في وشها ديمون. طبعا فرحت من الجو ده لانها كده عرفت انه هياخدها ويمشوا في المدينه من غير ما حد يعرفهم، وفعلا اخدوا بعضيهم وطلعوا. ولكن قبل ما نشوف عملوا ايه احب اقول لك ان الملك حاليا تعبان جدا يا صديقي، والمرض اللي عنده ده كل شويه بيزيد عنده زياده عن اللزوم. فعلا كان الموضوع بيبقى زياده عن اللزوم لدرجه انه بينام بالعافيه، وبالتالي أليسنت كانت هي الوحيده اللي بتساعده دايما على الهدوء شويه. عامة ديمون ورانيرا فضلوا ماشيين في شوارع وأزقة العاصمة هنا وهناك، وكانت فعلا جولة حلوة لرانيرا إنها تشوف أزقة وشوارع المدينة بالقرب ده، لكنها يعني شافت في نص الطريق كده مسرحية بتتريق عليها، وبيقولوا من خلالها إن يعني أخوها إيجون هو الأحق بالعرش بما إنه ذكر. فطبعا رانيرا زعلت جدا فاخدها ديمون وراحوا المكان تاني، ومش عاوز اخش معاك في تفاصيل المكان ده قوي، ولكن المهم يعني ان ديمون كان واخد رانيرا لمكان مش ولا بد عشان تحصل بينه وبين رانيرا حاجه حرام ومش ولا بد. بس الحمد لله بنتنا رانيرا رجعت تاني للقصر سليمه وزي الفل من غير ما تحصل لها اي حاجه، ولكن رجعت قدام الكل. الفكره هنا ان حارس رانيرا اللي هو كريستين كول شاف رانيرا وهي داخله عليه فجاه، مع انه فاكرها ان هي نايمه في الاوضه جوه، فدخل يطمن عليها وعرف منها ان كل حاجه تمام، وهي بس كانت بتفسح بره شويه من ورا الملك. وبس كده يا سيدي نامت رانيرا. لكن اوتو مساعد الملك عمره ما بينام، لان فجاه جاله واحد كان بيتجسس دايما على ديمون وبينقل له اخباره من وقت للتاني، وجاله النهارده مخصوص عشان يقول لاوتو انه شاف رانيرا مع ديمون في وضع مخل والعياذ بالله. بس عارف الفكره هنا فين؟ الفكره هنا ان الولد ده يا دوبك شاف رانيرا وديمون فعلا، لكن ما شافهمش في اي شكل تاني غير بالشكل العادي اللي هم ماشيين في الشارع.
طب عرف منين انهم كانوا في وضع مخل؟ هقول لك لان ميسيريا فاكرها البنت اللي بيحبها ديمون وكانت بتمثل معاه قبل كده على الكل انها مراته، او هي بقى اللي بعتت لاوتو الرساله دي، وهي اللي دايما بتنقل كل اخبار ديمون لاوتو، خاينه يعني. والعلم هي عرفت المعلومات دي اصلا لان ديمون بعد ما ساب رانيرا كان قاعد عندها. طب ايه فايده كل الكلام اللي بقوله لك ده؟ فايدته ان اوتو اخد المعلومات دي وعلى طول تاني يوم راح للملك في اوضته وقال له بنتك عملت كذا وكذا وكذا، وبكده هي خسرت سمعتها وما بقتش بنت. فيسيريس في اللحظه دي ما كانش عاوز يصدق وكان عاوز يقتل اوتو على اللي بيقوله ده، لكن اوتو اكد له ان معلوماته كلها صح. والمشكله الاكبر هنا هي ان اليسنت سمعت كل الكلام ده، فلا تسكت اكيد لا، قام بعتت كريستن كول عشان يخلي رانيرا تكلم على انفراد. فرحت فعلا رانيرا، بس لقيت ان اليسنت متعصبه عليها وبتقولها هو انت وديمون عملتوا ايه يا هبله؟ كنتوا بتعملوا ايه امبارح؟ لان ابويا اوتو كان عند ابوكي الملك من شويه وقال له حاجات مش كويسه عنكم انتوا الاثنين هتودي المصايب. رانيرا سمعت الكلام ده من هنا واتصدمت وفضلت تحاول تكذب الكلام باي طريقه، لكنها ما عرفتش فاعترفت بالحقيقه في الاخر، وهي انها فعلا كانت مع ديمون لكن ما حصلش بينهم اي حاجه خالص. فاطمنت اليسنت بس حذرتها انها لازم تاخد بالها اكتر من كده عشان الملك مش هيسكت ابدا بعد اللي سمعوه ده. وفعلا الملك في اللحظه دي اصلا كان استدعى ديمون، وديمون لما جاله كان شبه سكران فبالعافيه قدر يدخل القلعه ويقابل فيسيريس. فيسيريس لما قابل ديمون فضل يضرب فيه وقال له الا بنتي الا بنتي يا ديمون، قول لي عملت معاها ايه؟ فالغريب هنا هو ان ديمون اعترف انه عمل حاجه غلط، وده فعلا غريب انه يعترف على نفسه، ولكن الصديق ديمون كان فاكر انه هيقدر يقنع فيسيريس يتجوز رانيرا بنته لو عمل التمثيليه دي عليه، لكنه ليه فيسيريس اتعصب عليه بس وطرده من العاصمه خالص. بعد شويه لقينا الملك استدعى رانيرا فراحت له اوضته، لكنها لما دخلت لقيت هناك خنجر محطوط في النار، بسبب انه في النار قدرت تقرا من عليه شويه كلام بيقول بالعربي كده يعني ان اللي هيجي من بعدي امير هيبقى وريث اغنيه الجليد والنار. فظهر فيسيريس من وراها وقال لها انت عارفه الخنجر ده كان ملك الملك ايجون تارجيريان اللي حكم قبلي بسنين طويله، وهو خلى الحدادين يحطوا له الكلام ده على الخنجر عشان يفكر بيه اي حد هيورثه من بعده ان المملكه مش امان، وان في مصايب كتير هتيجي من التلج لازم نكون مستعدين ليها، والمفروض انك هتبقي وريثه للخنجر ده. وعشان كده يا رانيرا وعشان انت مش بتفكري في المصايب الكتير اللي ممكن تحصل بعدين، فبعد اللي انت عملتيه ده سواء صدق كان او كذب فانت هتتجوزي لينور فالاريان ابن كورليس. فقالت رانيرا انا موافقه بس على شرط تطرد اوتو من وظيفته، لانه اكتر بني ادم خبيث شفته في حياتي كلها وبيحاول بكل الطرق يخلي ايجون ابنك يبقى هو الوريث مكاني. فحس فيسيريس انها فعلا صح وان يعني اوتو باين عليه خبيث فعلا، فعلى طول تاني يوم راح قابل اوتو وعزله من منصبه، ودي مشكله كبيره يا صديقي هنفهم توابعها بعدين. بس عامة يعني اخر الليل بنلاقي حكيم المملكة دخل على رانيرا وعطاها شاي بيمنع الحمل بعته فيسيريس لبنته عشان يمنع اي حمل ممكن يكون جه بسبب الاستهتار الكبير اللي عملته، وده معناه انه مصدقهاش ولسه شاكك فيها. بنعدي بقى مده زمنيه محترمه كده قدرها ايام معدوده مش اكتر، وفي القفزه الزمنيه دي بنبدا مع حد جديد لسه هنشوفه جديد، وهي ليدي ريا رويس، وهي بتسلم على قريبها جيرالد رويس وبتقول له انها طالعه تصطاد غزاله وراجعه تاني. وفعلا سابت الست ونزلت تصطاد عادي جدا، فلقيت في وشها جوزها ديمون تارجيريان. ريا تبقى مرات ديمون، ولكن ديمون راميها طول الوقت. وحابب اقف معاك هنا اللحظه واعرفك حاجه، ديمون ما بيحبش ريا رويس خالص، بل اتجوزها غصب عنه عشان يعمل تحالف بين عيلة رويس القوية مع عيلة التارجيريان، لكنه مش بيحبها، وعشان كده اغلب الوقت كان سايبها في مدينة الوادي عند قلعة كده بتاعت عيلة رويس وهي قلعة رونستون. طيب ليه ديمون بقى جاي النهارده؟ جاي عشان يخلص منها ويعرف يتجوز رانيرا، ما هو ما ينفعش يتجوز اتنين. طبعا ليدي ريا حست انه جاي يقتلها فلسه هتهرب، قام وقع ديمون عليها الحصان جاب لها فورا شلل، وبعدها جاب حجر وخلص عليها خالص، وكل ده عشان بس يتجوز رانيرا. ولكن على الناحيه الثانيه وفي نفس الوقت ده راح الملك فيسيريس وضيع حلم ديمون، لانه راح على قلعه الهاي تايد قلعه اللورد كورليس فالاريان عشان يجوز بنته رانيرا لابن كورليس لينور فالاريان. والعلم يعني فيسيريس كان رايح مع ناس كتير اهمهم بنته وكمان مساعد فيسيريس الجديد ليونل سترونج، واللي بقى مساعد الملك مكان اوتو هاي تاور. المهم قلعة الهاي تايد يا صديقي قلعة غاية في الجمال ومليانة أثريات بشكل مش طبيعي، حتى ممكن تلاقي فيها قناع مطعم السرطان اللي حاربه كورليس مع ديمون قبل كده موجود جوه ومتعلق. عامة وصل فيسيريس للقلعة وراح قابل كورليس وكمان مراته رينيس، واللي صراحة يعني مقابلتهم للملك كانت مقابلة وحشة ومش قد كده،
بس كالعاده الملك فيسيريس استحمل وقال لهم انا عاوز ابنكم لبنتي، فوافقوا. بس بعد ما اتفقوا مع فيسيريس ان اي ابناء للينور ورانيرا هيبقوا باسم عائله الفالاريون، وده الطبيعي، لغايه بقى ما واحد منهم هيبقى ملك في يوم من الايام، ووقتها هيبقى اسم عيلته تارجيريان مش فالاريون. بس يا سيدي خلصت الليله واتفقوا الكل على كل حاجه. ولكن على الناحيه التانيه لينور كان قاعد مع رانيرا وكان باين جدا انه مش حاببها ولا هي حباه ومش عاوزين يتجوزوا. فاتفقت مع رانيرا اتفاق حقير جدا ومن غير لا شرف ولا دين، وهو انهم يتجوزوا على الورق وقدام الناس وبس. فوافق لينور لانه فعلا هو التاني كان عاوز كده. وبس يا سيدي رجعوا رانيرا وابوها على العاصمه الكينجز لاندنج. فاثناء ما هم في الطريق جه كريستين كول حارس رانيرا وقال لها رانيرا احنا الاتنين بنحب بعض وانت يعني مش عاوزه لينور ده خالص، في رايك اخدك ونسيب القاره خالص ونتجوز ونعيش حياتنا براحتنا. فصدمته رانيرا وقالت له للاسف مش هينفع لان العرش اكبر منه ومنك. كريستين اتصدم لانه كان فاكر ان رانيرا فعلا بتحبه زي ما هو بيحبها، وعشان كده اصلا هو من البدايه باع شرفه وقسمه الملكي يوم ما حبها، لان قسمه بيمنعه يحب الاميره بتاعته نهائيا. فزعل جدا منها كريستين وسابها ومشى. في الوقت ده بقى في الكينجز لاندنج اوتو هاي تاور كان خلاص بيسيب القلعه وماشي، فجات له بنته اليسنت وهي حزينه عليه لانه هيسيبها لوحدها. فقال لها اوتو انت اللي عملتي كده وما صدقتنيش بل صدقتي رانيرا. فقالت له اليسنت انت اللي دايما عاوز تحط ايجون دايما على العرش مكانها. فقال لها اوتو انت عارفه ان رانيرا كده هتبقى الملكه، ودي حاجه المملكه بكل ممالكها مش هيرضوا بيها وهتحصل حرب، وقتها بقى رانيرا هتقتل ابنائك كلهم عشان ما تخليش اي حد يتكلم معاها. وراح حذرها شويه واخد بعضه ومشى، ولكن مشى بعد ما زرع الشك بجد في اليسنت انه كان صح. عمت اليسنت بعد كام يوم كده بنلاقيها واقفه سرحانه في الحديقه بتاعه القصر، وفجاه بيدخل عليها لارس سترونج ابن ليلين سترونج اللي هو مساعد وناصح الملك. لارس هنا يا صديقي عشان شبه عاوز يعمل صداقه او تحالف مع اليسنت ويقربها ليه، فدخلها من حته ان ابوها ساب المكان وانه يا عيني زعلان على وجودها حاليا لوحدها وكده. فليه اليسنت هتسيبه وتمشي؟ قام قال لها ان رانيرا جاب لها من كام يوم كده الحكيم شاي لغايه الاوضه، وعمل نفسه انه مش عارف الشاي ده اصلا اهميته ايه، بس سيبك يا صديقي الراجل ده داهيه اصلا وعارف كل حاجه. المهم ان اليسنت سمعت شاي من هنا وشكت ان ممكن يكون كلام ابوها صح ويكون في حاجه حصلت بين ديمون ورانيرا ادت للحمل، عشان كده اتبعت لها الشاي اللي بيشيل الحمل. فراحت اليسنت تستدعي كريستين كول، وهي هنا استدعت كريستين عشان تساله ان كان يعرف حاجه ولا لا، مش اكتر. لكن الغبي افتكرها بتتكلم عليه هو ورانيرا، قام بالغلط اعترف لها ان هو اللي نام ولا يعوذ بالله مع رانيرا. طبعا اليسنت اتصدمت من كلامه جدا وزعلت لان فعلا طلع ابوها كلامه صح ورانيرا طلعت وسخه، لكنها رغم كده سامحت كريستين وما رضتش تعاقبه وسابته يمشي. في الوقت اللي اليسنت كانت بتتكلم فيه مع كريستين كول ده كان الملك فيسيريس تعبان والحكيم عمال يديله في مسكنات عشان يرتاح شويه، لان تقريبا تعبه الى حد ما ملوش علاج، وتقريبا برضه المرض ده هو نوع من انواع الجدري ولكن بتنتشر في الجسم بشكل كبير مع مرور الزمن. بس يا صديقي بيمر شويه وقت وبنوصل ليوم حفل جواز رانيرا ولينور، والحفله دي تقدر تقول كده انها كانت حفله عظيمه بجد، جولها لوردات كتير من كل انحاء القاره. اولهم كانوا عائله اللانسترز ومعهم كبير العائله وقائدها جيسون لانستر، واللي كان زعلان شويه انه اترفض واتجوزت رانيرا لينور مكانه، ولكن في المجمل يعني غصب عنه سكت وقعد على جنب. وكم بعد كده عائله الفالاريان بكميه كبيره من السفن والتنانين، واللي تبين قد ايه عائله الفالاريان دول اقوياء من كل ناحيه، بر وبحر وجو. وقتها دخلوا الفالاريان مع قائدهم كوليس وقعدوا جنب الملك، وفجأة دخل على المكان ديمون تارجاريان، فمرضيش الملك يكسفه وكان طيب معاه وخلاه يقعد جنبه من غير كلام كتير. ولسه الملك هيقف ويرحب بالكل قامت قاطعت كلامه اليسنت بدخولها العظيم بلون فستانها الاخضر الفاتح اللي بيدل على انها خلاص ما بقتش تابعه لجوزها نهائيا، بل تابعه لعائله ابوها عائله الهاي تاور، واللي كانوا هنا في الحفله برضو بالمناسبه. واقف معاك هنا يا صديقي عشان اقول لك انسى اليسنت اللي عرفتها من البدايه دي، لان اليسنت اللي عرفتها من البدايه دي كوم، واليسنت دلوقتي بقت كوم تاني خالص، لانها اخيرا ادركت سواد لعبه صراع العروش. بعد ما بقى قعدت اليسنت اخيرا الملك قال كلمتين حلوين ورحب بالكل وقال انه هيعمل زفاف لمده اسبوع كامل عشان يسجل في التاريخ. وبس كده بتبدا الحفله والرقصات بين رانيرا ولينور فالاريان والكل. في اللحظه دي كان موجود لورد جيرالد رويس قريب ريا رويس اللي قتلها ديمون. جيرالد نط فجاه قدام الملك وديمون واتهم ديمون انه قتل ريا، طبعا ما كانش في اي دليل، فبكل برود رد عليه ديمون وهزاه وقال له انه بعد فتره صغيره هيرجع للوادي وهيستلم ورث مراته الا وهو قصر عائله رويس نفسه وهيبقى ملك عليه.
جيرالد اخد الكلمتين دول من هنا واتصدم وقعد على جنب لانه عرف ان ارث عيلته كلها هيضيع. وعلى الناحيه التانيه كريستين كول قلبه بيولع من جوه عشان اللي عملته في رانيرا وشافها قاعده مع لينور. ويعني يا صديقي يعني لو في شويه نار ما ترميش عليهم بنزين. لكن فجاه ظهر معانا واحد كده اسمه جوفري وده صديق جدا للينور. فوسط الفرح راح واقف مع لينور وقال له على فكره شايف كريستين كول اللي واقف هناك ده، الشخص ده بيحب رانيرا جدا واعتقد انهم بيحبوا بعض في السر. فساب جوفري لينور وراح لكريستين كول وفضل يكلمه كتير جدا عن فكره انه بيحب رانيرا وانه يا عيني هيضطر يكمل حب فيها برضه بعد ما تتجوز لينور. في اللحظه دي كريستين كان جاب اخره وقام مسك جوفري وفضل يضرب فيه ويضرب فيه لغايه ما حرفيا ساوى وشه بالارض، وتحس ان فعلا كريستين اتخوت. طبعا في اللحظه دي الحفله اتحولت لفوضى وناس كتير كانت بتضرب بعض، يعني ما تفهمش ليه اصلا. لكن المهم هنا هو ان كريستين اخد بعضه وهرب من القلعه وطلع للحديقه وحس انه خلاص بعد كل الحاجات الكتيره الغلط اللي عملها دي فخلاص هيموت. قام مسك السكينه ولسه هيقتل نفسه راحت جت اليسنت ومنعته. ليه؟ ما نعرفش. اما في الحفله فشاور ليونيل سترونج لابنه الكبير هاروين فراح بكل سهوله سحب رانيرا من وسط الفوضى دي كلها ووداها لابوها. والعلم يعني هاروين معروف بين الكل باسم محطم العظام، فقوي قوي يعني. عامة خلصت الفوضى دي وطلع الملك الكل بره وتمم على زواج لينور ورانيرا رغم اللي حصل وغصب عن عين الكل. بس يا سيدي بعد 10 سنين من الجزء اللي فات في اللحظة دي بنلاقي رانيرا بتولد واخيرا وبعد معاناة بتولد ولد. الفكرة هنا هي انها بمجرد ما ولدت بعتت الملكة اليسنت واحدة عشان تجيب الطفل اللي لسه مولود حالا لعندها عشان تشوفه. طبعا رانيرا ما رضيتش بكده خوفا على ابنها وقامت واخدة بعضها رغم تعبها الشديد ورايحة مع جوزها لينور والطفل لاليسنت. يا صديقي اشكال الاشخاص اتغيرت شوية، اوعى تنسى ان انا بقول لك عدينا 10 سنين لقدام. المهم ان بعد ما خلصت رانيرا مشي ووصلت لاليسنت لقيت هناك حارس اليسنت الشخصي كريستين كول واللي باين انه تخلص من كل قلق من الماضي وحاليا في صف اليسنت وما زال في الحرس الملكي. يعني معنى ذلك محدش عارف حاجه عن علاقته المحرمه هو ورانيرا زمان. عامة دخلت رانيرا على اليسنت وشفنا هناك الملك فيسيريس ابوها واللي المرض اللي كان عنده من الجزء اللي فات لسه موجود عنده بل زاد وخلى دراعه تتقطع. اليسنت بقى يا سيدي مسكت الطفل واللي سموه جوفري بالمناسبه وبصت على شعره لقيت انه مش شعر ابيض فضي زي ابوه بل اسود، وبالتالي عرفت ان لينور مش ابوه وده اللي هي كانت عاوزه تتاكد منه من البدايه. بس في المجمل اخدت ابنها رانيرا وجوزها ومشوا من هنا. عارف ليه اليسنت كانت شاكه على طول ان الطفل ده مش من لينور؟ لان دلوقتي بنشوف ان رانيرا رايحه لاولادها الاثنين التانيين هي عندها حاليا ولدين كبار شويه، واحد اسمه جيسيريس والتاني اسمه لوسيريس. الفكره بقى فين؟ الفكره ان اللي واقف معاهم حاليا هو هاروين سترونج ابن لايونيل سترونج مساعد الملك. المشكله في الموضوع ده هو ان هاروين سترونج يبقى ابو الثلاث اولاد بتوع رانيرا، يعني بالعربي كده بتخون لينور مع هاروين ولينور الزباله عارف بكده. لا وفوق كل ده ساب لهم جوفري ومشى. لما نزل لينور شفنا بعد كده جيسيريس ولوسيريس في حظيره التنانين الكبيره، وحظيره التنانين هو مكان كده بيعيشوا فيه التنانين وبيتدربوا فيه. فالنهارده جيسيريس بيتدرب مع تنينه الجديد فيرماكس عشان يقدر يركبه في يوم من الايام. في اللحظه دي كانوا واقفين الاثنين اخوات التانيين ايجون وده انت عارفه ابن اليسنت الكبير، ولكن اللي ما تعرفوش هو ان اليسنت خلفت 2 تانيين، بنت اسمها هيلينا وولد اللي واقف حاليا مع ايجون دلوقتي واسمه ايموند تارجاريان. ايجون واليسنت اركنهم كده على جنب وركز لي على ايموند المنعزل اللي واخد نفسه دايما قاعد على جنب وكله بيتريق عليه من اول اولاد رانيرا لغايه اخوه الزباله ايجون، وكل ده لان بيضه التنين بتاعته لسه ما فقستش وده يعتبر يعني قدام الكل ان هو منبوذ شويه. طبعا بعد ما خلصوا الكل تدريب في الحظيره وتريقه على ايموند اما اخد ايموند بعضه واشتكى لامه ان اخوه واولاد رانيرا اتريقوا عليه عشان معهوش تنين. فاخدت بعضها اليسنت وراحت لفيسيريس وقالت له ازاي اولاد رانيرا اللي مش من دم نقي يتريقوا على ابنك. طبعا كلام اليسنت ده كانها بتقول له بصراحه العباره كده ان بنتك زباله وسفله، لكن الملك كان هادي جدا لدرجه انه ما اهتمش لكلامها خالص، ويعني تقدر تقول ان دي طبيعه الملك هادي على طول. فاخدت اليسنت بعضها ومشيت وراحت قابلت كريستين كول واللي قلت لك انه بقى حاليا في صفها، وفضلت تشتم في رانيرا يمين وشمال قدامه وهو طبعا فرحان. في المجمل وصلها كريستين على اوضتها وطلع بره يدرب اولاد رانيرا واولاد اليسنت بالسيف. وفي اللحظه دي كانوا واقفين الملك ومساعده لايونيل سترونج من بعيد، وجنب كريستين من تحت كان واقف هاروين سترونج. هاروين حس في تدريب كريستين انه مش بيدرب اولاد رانيرا واللي هم اولاده برضه زي ما بيدرب اولاد اليسنت، فعمل حركه كده كريستين عشان يستفزه، خلى ايجون يحارب جيسيريس. فوق ده كله خلى ايجون يضربه بكل قوته لغايه ما غريزه الاب اشتغلت عند هاروين وحاشهم عن بعض. وقتها كريستين قال له هو انت بتدافع ليه بالشكل ده عن اولاد رانيرا؟ هو انت ابوهم؟
فتعصب جدا هاروين ومسكه وفضل يضرب فيه، وده طبعا قدام كل الناس والملك. فبعد الحركه دي واحده من الخادمات راحت لرانيرا وقالت لها اللي حصل. فراحت رانيرا تطمن على هاروين من باب سري كده، فلقيت ابوه عنده هناك وعمال يهزق فيه وقال له ان اللي انت عملته ده شافه الملك والكل، ولو في حد كان شاكك بس ان اولاد رانيرا يبقوا اولادك في الحرم فالكل دلوقتي متاكد. عشان كده جهز نفسك لان غصب عنك هترجع معايا على قلعتنا قلعه هارين هول. وقام اخد ليونيل بعضه وراح للملك فيسيريس. ليونيل شخص شريف جدا وعشان كده كان عاوز يصارح الملك بعلاقه ابنه مع رانيرا المحرمه، لكنه ما قدرش عشان عارف عاقبه الموضوع. فطلب من الملك انه ياخد ابنه ويرجعوا هارين هول عشان ابنه يبقى لورد المكان هناك. فوافق فيسيريس وقال له ما يتاخرش لانه بيحتاجه دايما. في اللحظه دي أليسنت كانت موجوده وهتطق من جنابها ان الملك كل ما حد يلمح له ان بنته زباله هو مش راضي يصدق خالص. بس عامه بعد ما مشى ليونيل سابت أليسنت المكان وراحت قابلت عنكبوت المكان الاصلي لاريس سترونج ابن لايونيل سترونج برضه. والفكره هنا ان باين من قعدهم مع بعض انهم متعودين على الكلام مع بعض الكتير، يعني بيفضفضوا لبعض من وقت للتاني. في اللحظه دي قالت بالغلط أليسنت انا اتمنى بجد لو لورد لايونيل سترونج ابوك ما يكونش موجود اصلا ويجي ابويا تاني مكانه كمساعد للملك، لانه وقتها هيحميني من حاجات كتير جدا. بس طبعا سمع الكلمتين دول من هنا وعمل مصيبه من مصايب ممالك السبعه الكبيره. راح لاحدى السجون اللي شكلها تقريبا عباره عن معتقلات وطلع منهم كام واحد وافقوا يخدموه وقطع لهم لسانهم وخلاهم جنود سريين ليه، وقام بعتهم على قلعه هارين هول، القلعه اللي حاليا فيها ابوه لايونيل واخوه هاروين، وخلاهم وهم نايمين في الليل يحرقوهم. وده اللي حصل يا صديقي، وهاروين وليونيل ماتوا محروقين بابشع الطرق الممكنه. وكل ده ولاريس قاعد مع أليسنت بكل هدوء. والمشكله هنا انه قاعد بيقول لها انا عملت كذا وكذا وكذا، بيقول لها كل اللي عمله بمعنى اصح، وهي طبعا بتكون خايفه لانها ما طلبتش كده اصلا. لكن في المجمل بيسيبها لاريس وبيقول لها هتشكريني بعدين. عارف الغريب هنا فين يا صديقي؟ ان في الوقت ده على الناحيه الثانيه بنشوف ديمون تارجاريان بعد ما اتجوز لينا فالاريان بنت كولس، هي نفسها الطفله اللي كان كولس زمان عاوز يجوزها لفيسيريس الجزء اللي فات. عارف بقى التنين اللي هي راكباه ده يبقى مين؟ يبقى فيجر، اكبر تنين حاليا في العالم كله والاكبر سنا بالمناسبه برضه لانها عجوزه حبتين. عامة بعد ما بيلفوا شويه ديمون ومراته في السماء بينزلوا وبيقعدوا عند قصر ملك بنتوس. هم حاليا سايبين القاره بتاعت الممالك السبعه وقاعدين هنا في بنتوس. المهم ان وهم هناك بنعرف ان ديمون خلف يا عزيزي بنتين، واحده اسمها بيلا والتانيه رينا. واقول لك على حاجه كمان، لينا للمره الثالثه على وش ولاده خلاص. فهم حاليا يعني المفروض قاعدين في بنتوس فتره صغيره وماشيين، لكن ديمون كان باين عليه انه حب المكان وناوي يكمل فتره حلوه هنا، وده اللي لينا ما كانتش عاوزاه. بس للاسف ما فيش بايدها حاجه. عامه في يوم من الايام وهم في بنتوس لينا بدات تولد والحكماء بقوا عندها من كل مكان، بس للاسف لينا بتعاني والطفل مش راضي يطلع. وقتها راح الحكيم لديمون وقال له نفس الكلام اللي اتقال للملك فيسيريس زمان، وهو ان مراتك الطفل مقلوب في بطنها، ويا اما نفتح بطنها ونحاول ننقذه وهي تموت يا اما هتموت وهو في بطنها. لينا سمعت الكلام ده من هنا وما استنتش قرار ديمون اصلا، بل اخذت بعضها وراحت لتنينها فيجر وفضلت تطلب منها تقتلها. فيجر ما كانتش راضيه تعمل كده، ما هي تقتل الراكبه بتاعتها ازاي؟ بس هي اصرت فحرقتها فيجر وانتحرت لينا مع طفلها قدام عينين ديمون. بعد اسبوع تقريبا على كل اللي حصل ده بننتقل لدريفت مارك عند قلعه الهاي تايد بتاعه كولس فالاريان. بنشوف هناك العزاء المعمول لبنتهم لينا فالاريان وسط عشرات من اللوردات والامراء الجايين من كل حته عشان العزاء، منهم طبعا عائله التارجاريان. العزاء كان محزن جدا يا صديقي، خصوصا انهم كانوا حاطين ما تبقى من لينا في تابوت بعدها رموه في البحر، ومن هنا بدات المراسم بتاعه العزاء. في العزاء لينو الجوز رانيرا واخو لينا كان زعلان بشكل مش طبيعي لدرجه انه كان رامي نفسه في البحر كده ومش حاسس بنفسه، فصعب على ابوه وبعت حد يطلعه. وفي نفس العزاء برضه شفنا ان اوتو هاي تاور ابو أليسنت رجع تاني وبقى مساعد الملك رسميا. طبعا مش محتاج اقول لك ان كل الاطفال حاليا موجودين، جيسيريس ولوسيريس وايمند وايجون وكله كله كله. بس عامه يعني وقتها العزاء خلاص خلص، واللي مشى مشى واللي نام نام. لكن كولس هو ومراته رينيس ما كانوش عارفين يناموا من حزنهم على بنتهم. بس مش ده بس اللي مش عارف ينومهم، المفروض ان ابن رانيرا الاكبر هو اللي هيبقى ملك من بعد امه، والاخ الصغير لوسيريس هيبقى حاكم قلعه الهاي تايد بعد ما كولس هو التاني يموت. فقالت رينيس لكولس ارجوك سيبك من ولاد رانيرا واعلن بنت لينا هي الوريثه مكان لوسيريس لانه مش مننا. وده هيوريك فعلا انهم عارفين ان لينور ابنهم وسخ وسايب مراته على حل شعرها، لدرجه انهم عارفين ان ولاد رانيرا مش من صلبهم. لكن في المجمل كولس مرضيش لان ده هيزود الشكوك تجاه رانيرا واولادها، وسابها ومشي.
في اللحظه دي من الليل كانت رانيرا واقفه مع ديمون وتحس بطريقه مشمئزه ان الست دي ما بتهمتش مات هارون سترونج، ومن هنا بدات تلف من تاني على ديمون وتقول له انها بتحبه. بس هل فاكر ان ده المهم؟ احب اقول لك لا. المهم دلوقتي ان ايموند كان طول الليل عمال يتتبع مكان تنين لينا فيجر عشان يوصل لها، لغايه ما عرف مكانها وراح لها وحاول انه يركبها. فيجر يا عزيزي تنينه عظيمه جدا وضخمه جدا، وبالتالي اول ما شافت ايموند هيقرب عليها كانت خلاص هتحرقه عن بكره ابيه. لكن الغريب اللي حصل هنا هو ان ايموند كلم فيجر وطلب انه يركب عليها، فوافقت فيجر وركب ايموند التنين. لا وخد الكبيره كمان، امر فيجر تطير بيه فطارت، وبكده رسميا فيجر بقت تنين ايموند. فضل ايموند فتره طويله يلف بفيجر الضخمه في كل حته يمين وشمال، وده خلى بيلا ورينا بنات لينا يتغاظوا لانها التنين بتاعت امهم، فراحوا صحوا ولاد رانيرا لانهم صحاب وراحوا استنوا ايموند بعد ما خلص طير ونزلته فيجر كان فرحان جدا وهو في قمه سعادته. بس السعاده دي اتقلبت لما لقي في وشه بنات لينا وديمون وهم بيقولوا له ان ده تنين امنا، يعني حقنا من بعدها، ازاي تاخدوا لنفسك؟ فقال لهم كلام كده ديمون بما معناه يعني ان هو مش مهتم بكلامهم اصلا. راحوا بدأوا البنات يحاولوا يضربوا ايموند وكمان اولاد رانيرا، لانه قال لهم فيما معناها يعني يلا يا اللي ابوكم مش ابوكم. فطبعا اتغاظوا منه، فده يضرب وده يضرب، لكن ايموند علم عليهم كلهم وكان هيمسح بكرامتهم الارض لولا لوسيريس كان معاه خنجر فعبيه عين ايموند. وهاجم الحراس واخدوا ايموند وكل الاطفال. اليسنت لما شافت ابنها هي وفيسيريس كانوا مخضوضين جدا عليه، لكن اليسنت اتقهرت اكتر لما الحكماء عالجوا ابنها وقالوا لها انه للاسف خسر عين من عين الاتنين وهيفضل كده طول العمر. اليسنت كانت تنفجر من الغضب، وفي نفس اللحظه رانيرا هي الثانيه وصلت للمكان وكانت قلقانه على اولادها. اليسنت استنت ان الملك يحكم بين الاطفال دول بالعداله، لكن كل اللي قالوا يلا كله يهدى وكله يعتذر للتاني ويلا كله يروح ينام. قامت جابت اخرها اليسنت وسحبت خنجر فيسيريس وراحت تفقع عين لوسيريس الصغير بنفسها. طبعا رانيرا وقفت في وش اليسنت عشان تهديها، واليسنت شغاله تغلط فيها وتقول لها يلي كذا يلي كذا يلي كذا، لغايه ما في الاخر حجزوا الحرس بينهم. بس رانيرا دراعها اتفتح من الخنجر واتعورت تعويره كبيره. عارف بقى فيسيريس عمل ايه بعد ده كله؟ ولا حاجه، كل واحد راح مكانه وخلصت الليله على كده. بعد شويه جه اوتو لبنته وقال لها رغم ان اللي انت عملتيه النهارده كان تهور كبير، الا اني كنت فرحان جدا ان بقى عندك اخيرا سبب عشان تساعديني في صراعنا على العرش، وعلى فكره ابنك ايموند طلع راجل انه دمر قواتنا التنين فيجر، ما تزعليش. فهديت اليسنت وراحت تنام. تاني يوم الصبح رانيرا كان الحكيم عالجها خلاص، وقتها جه لينور واللي لسه واخد باله حالا بكل اللي حصل امبارح وعرف كل المشاكل دي دلوقتي. وقتها ادرك لينور انه فعلا مش ابو الاولاد ولا هيكون ابوهم خالص ولا عمره هيكون اصلا جوز لرانيرا. فقال لها انا اسف يا رانيرا، لكن انا عمري ما هحبك ولا انت نفس الكلام، وعشان كده انا راجع احارب من تاني وماشي من هنا، وبالتالي انت لازم تلاقي نفسك جوز تاني غيري. وسابها ومشى. في اللحظه دي قامت راحت رانيرا لديمون واللي المفروض عمها وقالت له انا بضيع والعرش كل يوم بيبعد اكتر واكتر عني، وعشان كده ارجوك وافق تتجوزني حتى لو على الورق، لان وقتها محدش هيقدر يفتح بقه. ديمون على فكره وافق، ولكن على شرط ان لينور يموت. فاتفق هو ورانيرا على طريقه حلوه وخطه ممتازه ومشيوا بعدها. اخد ديمون بعضه وراح لصديق لينور الصدوق كارل واتفق معاه على طريقه يخلصوا بيها على لينور بمقابل عالي جدا جدا. فبالليل على طول اخد كارل بعضه وراح لينور وكان معاه المساعد بتاعه وبداوا يتحاربوا مع بعض بالسيف. في الوقت ده راح المساعد نادم كولس والحراس، لكنهم للاسف لما جم لقيوا ان خلاص ابنهم لينور مات ومرمي في النار. طبعا اتقهروا جدا على ابنهم اللي ساح خلاص وما كانوش عارفين يعملوا ايه. بس احب اقول لك يا صديقي ان لينور ما ماتش، دي كانت تمثيليه متفق فيها لينور مع كارل وديمون ورانيرا عشان يمشي من الصوره وديمون يتجوز رانيرا. وعارف ده حصل ازاي؟ عن طريق ان ديمون قتل واحد قريب من الشبه للينور، واول ما راح المساعد ينادم الناس كلها راح جابه وحطه في النار مكان لينور، وبالتالي كولس ومراته لما جم شافوا ابنهم سايح في النار. وبس يا سيدي بعد فتره من كل ده اتجوزوا رانيرا وديمون اخيرا وخلصت الليله على كده. بتمر بينا الاحداث بعد كل اللي حصل ده 6 سنين كمان لقدام. وقبل ما اكمل حابب اوضح حاجه بسيطه، وهو انك من دلوقتي هتلاقي فيها اشكال شخصيات كتير اتغيرت جدا، وكمان هتلاقيني بحكي احداث كتير حصلت، وده طبعا لاننا عدينا 6 سنين زي ما بقول. بنروح الاول على دريفت مارك عند قصر كورلس فالاريان، لكننا مش بنلاقي هناك كورلس، بل بيلا بنت ديمون واقفه جنب جدتها رينيس وهم بيسمعوا الاخبار الشؤم من الحكيم. ومن الكلام بتاعهم ده عرفنا ان كورلس ما قدرش يستحمل خبر موت ابنه وكان بيعاني جدا، فساب رينيس مكانه كحاكمه للدريفت مارك واخد اسطوله البحري وراح يحارب المدن الحره. ولكن المشكله هنا هي ان الحكيم بيقول ان حد ضرب كورلس بخنجر وهو دلوقتي بيحتضر.
طبعا رينيس زعلت جدا بس ما لحقتش تكمل زعل، لان فيموند اخو كوليس جه وقال لرينيس ان كوليس كان امر بان لوسيريس ابن رانيرا هو اللي يبقى من بعده كحاكم للدريفت مارك، لكن انا مش هرضى بده لان الولد ده ابن زنا. وعلى طول قام اخد بعضه وراح على كينجز لاندنج، وهنفهم ليه قدام. المهم بقى بيلا بعت رساله لابوها ديمون، فبعد فتره استلمها وعرف منها ان فيموند راح على كينجز لاندنج عشان يشكك في شرعيه لوسيريس ويبقى هو حاكم الدريفت مارك. فراح بسرعه ديمون لمراته رينيرا في القصر عشان يقول لها كل اللي سمعه، واللي بالمناسبه هي كانت قاعده فيه حاليا مع ولادها الثلاثه جيسيريس ولوسيريس والصغير جوفري. المهم جالها ديمون وعرفها كل اللي حصل، فطبعا خافت جدا لان لو فيموند طعن في شرعيه لوسيريس على انه ابن حرام وهو ابن حرام اصلا، فده هيطعن برضه في شرعيه جيسيريس وبالتالي برضه رانيرا. فاخدوا كل بعضيهم وراحوا هما التانيين على كينجز لاندنج عشان يلاقوا حل مع فيسيريس. لما وصلوا هناك ديمون ورانيرا لقوا ان مفيش ترحيب خالص في المكان ومحدش جاي يستقبلهم غير لورد واحد بس. وفوق كل ده لما دخلوا جوه القصر لقوا ان كل شعارات عيلتهم اتشالت واتحطت شعارات دينيه مكانها، وده لان اليسنت يعني قال ايه متدينه، وبالتالي فهموا انها كده ماسكه الحكم مكان فيسيريس. وده حقيقي يا صديقي، لو رحنا بصينا حاليا على اليسنت هنلاقيها مع ابوها في المجلس بيتشاوروا في امور الدوله. بس فجاه عرفت ان رانيرا جت فراحت تستقبلها. رانيرا في اللحظه دي كانت وصلت عند ابوها فيسيريس، وللاسف بقى تعبان جدا والمرض شبه خلص عليه. حاليا هو بقى عايش على المخدر طول الوقت لانه من غيره بيبكي من الوجع. المهم ان رانيرا سلمت عليه وورت له عيالها من ديمون الاثنين ايجون وفيسيريس، وقالت له انها حامل في تالتهم. طبعا فيسيريس فرح جدا لما شاف الاطفال دي، بس بعدها قالوا له ديمون ورانيرا على اللي فيموند فاليريان عاوز يعمله، لكنهم ما قدروش يكملوا كلام كتير معاه ولا يفهموا كتير لانه تعب تاني، فسابوه وطلعوا يتكلموا مع اليسنت اللي جات ورحبت بيهم. وصراحة ما دارش ما بينهم كلام كتير، بس المهم يعني ان رانيرا عرفت من اليسنت ان بكره اليسنت وابوها هم اللي هيحكموا في موضوع لوسيريس وفيموند. بعدها اخذت بعضها ومشيت. في الوقت ده قدام القصر نزلوا لوسيريس وجيسيريس عشان يتجولوا هنا وهناك شويه، بس فجاه اتصدموا من شكل قريبهم ايموند واللي بقى فارس قوي جدا لدرجه تفوقه على كريستين كول في مبارزه السيوف. بس عامة دخل في اللحظة دي من قدام الكل فيموند فالاريان، فاتفضت القعدة دي كلها وكل واحد راح لحاله. اما فيموند فطلع على اليسنت واوتو واتكلم معاهم كتير. المهم يعني اننا فهمنا منهم ان باين كده اوتو واليسنت ناويين يدعموه عشان يخلوا صورة رانيرا وحشة وان عيالها كلهم ولاد حرام. بس هل دول بس اللي بيتحالفوا حاليا مع بعض؟ بالعكس، رانيرا في الوقت ده عرفت ان رينيس جت النهارده للكينجز لاندنج عشان تحضر المحكمة اللي هتحصل بكره بين فيموند ولوسيريس. فطلعت لها رانيرا وكان باين جدا جدا ان رينيس مش طايقاها نهائيا لانها متأكدة انها هي اللي قتلت ابنها زمان. بس في المجمل عرضت رانيرا على رينيس عرض قوي جدا، وهو انهم يجوزوا بيلا لجيسيريس ابنها ورينا للوسيريس ابنها التاني. عشان تبقى فاهم فلينا وبيلا هم اصلا احفاد رينيس لو انت مش واخد لبالك يعني. بس ده طبعا في المقابل ان رينيس تتحالف مع رانيرا وصوتها يبقى في صفها، ولكن رينيس ما وافقتش ومشيت. رانيرا دلوقتي خلاص ما بقتش عارفه تعمل ايه، كله ضدها. راحت طلعت لابوها الملك وهو شبه نايم من التعب ومغيب، وفضلت تترجاه انه ما يسيبهاش لوحدها ويجي يدافع عنها بكره. رانيرا كانت فاكره ان ابوها مش سامعها اصلا فاخدت بعضها ومشيت، لكن فيسيريس كان سامعها كويس جدا وعارف ان بنته بتعاني. فتاني يوم لما كانوا الحكماء عنده واوتو مرضيش يشرب المخدر رغم تعبه الكبير وجسمه المريض، وهنفهم ليه هو طلب يبقى بكامل قوته العقليه النهارده. بس دلوقتي بدات المحكمه والكل كان حاضر، واللي قاعد على العرش هو اوتو عشان يحكم بين فيموند ولوسيريس. الفكره هنا ان فيموند طلع وقال ان لوسيريس مش من دم الفالاريان زيه، وبالتالي ما ينفعش يحكم عائله الفالاريان. في وقتها لسه رانيرا هتدافع عن ابنها، قام دخل على الكل الملك فيسيريس وسط استغراب واستعجاب من الكل، لان اصلا الملك ده المفروض انه شبه ميت، بس برضه دخل وهو بيتوجع وقعد على العرش مكان اوتو عشان يحكم في الامر. فيسيريس قال للكل هو ايه اللي انتوا عاملينه ده النهارده؟ وفيموند بيشكك ازاي في شرعيه لوسيريس وهو مش حاكم الدريفت مارك حاليا، بل رينيس في غياب جوزها كورليس. فوقتها طلعت رينيس عشان تقول رايها قدام الكل في الموقف ده، واعلنت وبكل وضوح انها واقفه مع رانيرا، ووافقت كمان على تزويج احفادها لاولاد رانيرا، وده طبعا معناه انها اختارت رانيرا عشان عرضها الممتاز. في اللحظه دي فيموند لقى ان ارض عيلته بتتسرق منه، فغلط اكبر غلطه في عمره في رانيرا وقال عليها زانيه، فهو قطع ديمون راسه. طبعا الكل اتصدموا من الحصل ده، بس الملك عدى كل حاجه عادي جدا لانه اصلا كان ناوي يقتل فيموند بعد اللي قاله ده. بس يا صديقي خلصت المحاكمه. اخر الليل جمع فيسيريس عيلته كلها باحفاده واولاده وكله على طاوله عشاء واحده. بعدها وقف وسطهم وقلع القناع اللي حطه على وشه، فلقينا ان المرض فعلا اكل في فيسيريس حرفيا لغايه ما خلاه خلاص شبه الزومبي. المهم فيسيريس قلع القناع النهارده عشان عاوز عيلته يشوفوه على طبيعته، لانه حاسس انه مش هيطول وقريب هيموت.
بعدها راح قعد تاني وبدات الموسيقى تشتغل والكل بدا ياكل ويرقص. عامة الملك في اللحظه دي قعد قعدته مع الكل وهو فرحان جدا انه شايفهم ملمومين حواليه، وده رغم انه حاسس انه خلاص مش هيشوفهم تاني. بعد شويه تعب فيسيريس تاني فاخدوه الحراس عشان ينام. فاكر عزيزي ميساريا البنت اللي كان بيحبها ديمون واللي ذكرناها في الجزء الاول، وفي نفس الوقت احنا قلنا عليها انها كانت بتشتغل مع اوتو في السر وتنقل له اخبار الكل، صح؟ اهي حاليا راحت لها الوظيفه بتاعت اليسنت من ورا الكل وقالت لها على كل حاجه حصلت النهارده في القلعه، وده معناه ان ميساريا عندها شبكه جواسيس واسعه جدا في كل حته. عامة اخر الليل راحت اليسنت تطمن على فيسيريس فلقيته تعبان جدا وعشان كده عطت له مخدر تاني. ومن هنا بقى فيسيريس بدأ يهلوس في الكلام عن حلم أحد أجداده الملوك ايجون. خلاصة الكلام كده إنه كان بيهلوس كتير باسم ايجون ده كتير كتير كتير، لدرجة إن اليسنت افتكرته بيقول لها بالعربي كده يعني أنا عاوز ايجون يبقى ملك من بعدي مكان رانيرا. فسمعت الكلمتين دول من هنا ومشيت وهي ناوية تنفذ. وطبعا الملك للأسف مش هيقدر يصلح غلطته دي عشان للأسف مات بعد عذاب كبير. بعد موت الملك يا صديقي الوضع اختلف 180 درجة. اولا كده راحت اليسنت لابوها اوتو وقالت له ان فيسيريس مات. طبعا خبر زي ده هو كان منتظره ليه سنين طويله، لكنه اول ما اخيرا سمعه كان صدمه بالنسبه له. عامه قال لها اوتو مين تاني يعرف بموته؟ فقالت له الخدم والوظيفه بتاعتي تاليا. واللي معلومه كده على السريع يا صديقي، تاليا حاليا في الوقت اللي اوتو واليسنت بيتكلموا فيه كانت بتنور شمعه كده في حته عاليه من القصر عشان ميساريا المعروفه بالدوده البيضاء تعرف من بعيد ان الملك مات، اشاره يعني. المهم اوتو امر بنته ان محدش لازم يعرف بموت الملك، فاولا كده حبسوا كل الخدم اللي عرفوا السر ده ومعاهم تاليا. وثانيا رينيس تارجاريان كانت لسه موجوده في القصر وعلى طول تم حجزها هي كمان، وطبعا هي لغايه دلوقتي مش فاهمه هو في ايه. المهم اخد اوتو بنته وراح عمل اجتماع عاجل مع المجلس. بعدها قال لهم ان فيسيريس الملك مات. طبعا الكل اتصدم، بس بعدها قالت لهم اليسنت ان الملك قبل ما يموت وصى بتوليه ايجون الملك من بعده بدل رانير. اليسنت كانت فاكره ان ده قرار الطبيعي يفاجئ الكل، لكنها لقيت ان اصلا ابوها كان متفق من وراها مع المجلس انه يخلي ايجون يبقى الملك حتى لو ما كانش فيسيريس قال كده، وفوق ده كله يقتلوا رانير. في اللحظه دي وقف واحد من اللوردات واللي ما كانش متفق معاهم في الكلام وهو متعصب وبيقول ان دي خيانه، فجاء كريستن كول وراح زقه عشان يقعد، فراسه اتخبطت جامد ومات. قائد الحرس الملكي اصر ان في اللحظه دي كريستن بعد اللي عمله ده يطرد من الحرس الملكي، لكنه ليه ان الملكه مش موافقه فاستقال هو بنفسه لانه مش ناوي يشارك في اللعبه الوسخه دي. اما اليسنت فسابت هي كمان المكان ومشيت بعد ما وضحت جدا لابوها والكل انها مش موافقه على قتل رانير. بعد ما خلص الاجتماع راحوا بسرعه اوتو واليسنت على اوضه ايجون فما لقيوهوش هناك، لكن بروحتهم هناك دي عرفوا ايموند وهيلينا عيال اليسنت ان ابوهم فيسيريس مات. اوتو طلع فورا وكلم إيريك حارس ايجون وعرف منه ان ايجون تملص منه وهرب، فامره يروح يجيبه ضروري من اي حته موجود فيها مع اخوه التوأم إيريك. فاخدوا بعضيهم وراحوا يجيبوه. اما اليسنت فراحت لكريستن كول وقالت له انها عاوزاه يروح يجيب لها ايجون مهما كان مكانه فين ويجيبوا عليها هي مش ابوها. فاخد بعضه كريستن هو التاني وطلع يجيبه، لكن ايموند اصر انه يروح معاه لانه تقريبا عارف ممكن يكون فين اخوه. عامه إيريك واخوه إيريك الاتنين فضلوا يدوروا على ايجون هنا وهناك، وفي الغالب كانوا بيدوروا في الحانات وبيوت الدعاره لانهم عارفين ان ايجون هو اقذر خلق الله. وعلى الناحيه التانيه على فكره كريستن كول وايموند كانوا بيدوروا في نفس الاماكن ولكن كلهم ما لقيوش حاجه، لغايه ما إيريك وإيريك دخلوا في مكان كده الناس بتدفع فيه فلوس رهانات عشان مجموعه من الاطفال يفضلوا يضربوا في بعض لحد الموت، مصارعه يعني ولكن قمه في الزباله. العبره بقى من دخولهم هنا هو انهم لقيوا واحده بتقول لهم انها عارفه مكان ايجون، وقالت لهم ان الدوده البيضاء تعرف مكانه بس مش هتقول لحد غير اوتو نفسه. فبسرعه راحوا جابوا اوتو وراحوا لها. الفكره هنا هي اننا كنا فاكرين ان اوتو يعرف الدوده البيضاء وانها شغاله عنده، بس طلع كل ده غلط لانها دلوقتي خدت منه فلوس عشان تقول له مكان ايجون، وقالت له كمان انها عاوزاه يلاقي طريقه يوقف بيها مصارعه الاطفال اللي بتحصل في الاحياء الفقيره لان حرس المدينه بيتم رشوتهم عشان يسيبوا التجاره دي شغاله. فوافق اوتو وعرف مكان ايجون وبعت كمان إيريك وإيريك يجيبوه. مين بقى شاف كل ده؟ ايوه كريستن وايموند، وبالتالي راحوا وراهم لغايه ما لقيوهم بيطلعوا ايجون من مكان كده كان مستخبي فيه، وعلى طول ظهروا كريستن وايموند عشان ياخدوه. بس المشكله هنا هي ان ايجون بدا يهرب منهم لانه مش عاوز يبقى الملك. طبعا بدات عركه بين كريستن وإيريك وايموند بيجري ورا ايجون لغايه ما مسكه. هتقول لي طب وإيريك فينه؟ هقول لك ساب المكان ومشى لانه مش راضي بالخيانه دي وان ايجون الزباله ده يبقى الملك.
على عكس طبعا اخوه اريك اللي مش فارقه معاه. عامه فاز كريستن في المعركه مع اريك واخد بسرعه ايجون مع ايموند وراح على اليسنت. اليسنت في الوقت ده كانت راحت لرينيس وعرفتها ان الملك مات وهي حاليا عاوزه تتحالف معاها، عشان كده كانوا حابسينها في القصر. رينيس رفضت جدا الكلام ده لانها مع رانيرا، فسابتها اليسنت محبوسه في المكان وطلعت. بعد شويه لما وصل ايجون للقصر الملكي راحت اليسنت لابوها وبلغته بوصول ايجون وقالت له ان ابنها خلاص بقى معاها وهتخليه يبقى الملك غصبا عن عين الكل ولكن على طريقتها ومن غير موت رانيرا. فرغم ان اوتو كان عارف ان الطريقه دي غلط الا انه سابها براحتها. اليسنت لما طلعت من عند ابوها قابلت لاريس سترونج الراجل الثعباني اللي ليه عينين في كل حته وحليف لاليسنت. لاريس جه النهارده لاليسنت وقال لها ان ابوها اوتو قدر يوصل لايجون الاول لانه يعرف واحده اسمها الدوده البيضاء عندها شبكه جواسيس هنا في القصر، ولكن انا ممكن اخلص لك عليها. فطلبت كده اليسنت وعلى طول وبدون مقدمات بعت لاريس واحد من رجالته وخلاه يولع في بيت ميساريا الدوده البيضاء وما نعرفش هل كانت جواه ولا لا. عامة اخر الليل يا عزيزي راح ايريك بسرعه لاوضه رينيس في الخباثه ومن ورا الكل وطلعها من اوضتها وقال لها انه هيهربها عن طريق البحر. فبسرعه راحت معاها رينيس وطلعوا بره القصر خالص، ولكن المشكله اللي حصلت هنا هي ان المسافه كانت بعيده جدا بين القصر والمراكب، وبالتالي الصبح جه عليهم وبدات حفله تتويج ايجون، وبالتالي جت تجمعات كتير من الناس وخدت رينيس في وشها، وبالتالي انفصلت عن ايريك ومعرفتش ترجع له. لكنها ما اهتمتش عشان لقيت ان الحفله هتكون جوه حظيره التنانين وكل الناس هتكون هناك، فتقدر تدخل وسطهم وتوصل لتنينها ميلس في الخباثه. وفعلا ده اللي حصل، ودخلت رينيس وسط عدد عملاق جدا من البشر جوه حظيره التنانين العملاقه. في الوقت ده الكل دخل وهديوا وبدات مراسم تتويج ايجون. اما رينيس فدخلت تجيب تنينها بس للاسف طولت شويه لان ايجون رسميا بقى الملك. بس عامة هوب بتطلع رينيس وسط الكل بتنينها ميلس وبالغلط وغصب عنها قتلت المئات من الناس اللي كانت بتحضر الحفلة. بعدها بصت لإيجون وأمه وهي كلها عزة نفس واخدت بعضها ومشيت من المكان على دراجون ستون عشان تحذر ديمون ورانيرا. بعد فترة وصلت رينيس لدراجون ستون وقابلت هناك رانيرا وديمون، وعلى طول من غير كلام كتير قالت لرانيرا أبوكي مات، وأنا آسفة على الخبر ده بس أنا جيت أحذرك وأعرفك إن أليسنت حاطت إيجون على العرش وقريب هيجوا يخلصوا عليك. بعدها اخدت بعضها وطلعت ترتاح. في اللحظه دي رانيرا كانت زعلانه جدا وجالها في نفس الوقت الطلق وكانت لازم تولد دلوقتي. طلعوا لها الحكماء والممرضات بس لقيوا ان لسه بدري على الولاده، لكن رانيرا حرفيا كانت بتتقطع من الوجع وما كانتش عارفه تعمل ايه. فوقتها جولها عيالها جيسيريس ولوسيريس وقالت لهم كل حاجه ووصت ابنها جيسيريس بانه هيبقى وريث ليها، فلازم يحاول يهدي الكل. فنزل جيسيريس تحت ولقي ان ديمون مجتمع حاليا بشويه لوردات وبيتفق معاهم على بدء الحرب، وعرف كمان في النص ان لورد كوليس فالاريان خف اخيرا وهو جاي حاليا علينا. طبعا ده كان خبر مفرح بس للاسف اتحول لحزن لان رانيرا في اوضتها حاليا كانت بتتعذب جدا مع الالم بتاع الولاده لغايه ما خلاص ما بقتش قادره، فضغطت جامد على نفسها خلت الطفل ينزل منها ميت ومنظره صعب الصراحه. رانيرا زعلت جدا على ابنها وديمون هو التاني زعل، بس في المجمل طلعت من اوضتها وعلى طول كفنته وعملت له كل مراسم الدفن. في اللحظه دي بقى لقينا فجاه السير ايريك جه لدراجون ستون وقابل رانيرا وديمون في نفس مكان الجنازه. طبعا الكل استغربوا لكنهم لقيوه جايب التاج الملكي بتاع الملك واللي اكيد سرقوا الخلسه من العاصمه وجه بيه هنا عشان رانيرا تبقى الملكه وتتوج بيه. وفعلا ده اللي حصل وكل اللي في المكان اعلنوها رسميا كملكه. بعد شويه وقفوا الكل قدام ترابيزه خريطه الممالك السبع كلها، ومن هنا بدات رانيرا تعرف مين معاها ومين عليها. قال لها دايما ان يا دوبك معانا كام فارس على كام محارب واللوردات اللي واقفين في صفنا قليلين جدا. فقالت له رانيرا طب وبالنسبه للوردات عيله البراسيين وستارك؟ فقالوا لها الكل ان زمان العيلتين دول عهدوا فعلا ابوكي انهم مواليين ليكي، فعيله ستارك دايما بكلمتهم فده احنا مطمنين شويه ليهم، لكن البراسيين لسه مش متاكدين. في اللحظه دي نط دايما في النص وقال احنا مش محتاجين كل ده، احنا معانا تنانين كتير انا وانتي وكل اولادنا معاهم تنانين اكتر، وغير كده ففي تنانين تانية من غير ركاب ممكن نضمهم لينا. رانيرا حست ان ديمون عاوز الحرب دي بشكل مش مفهوم كانها حاجه بتديله لذه، فلسه تتكلم معاه جالهم كلهم خبر ان اوتو هيطور ووصل بره. فطلع له ديمون وهو معاه كميه كبيره من الحرس. بعدها جت رانيرا على ظهر تنينها كنوع من الترهيب، وبعدها وقفت جنب جوزها تاني. اوتو قال لرانيرا ان اليسنت بتعرض عليكي السلام انت وكل عيلتك، ومقابل السلام فكلكم هتكونوا في امان وفي مكانه عاليه لاخر الزمان، وبعتت لك معايا ورقه من ايام طفولتكم مع بعض وقالت لي اديها لك. رانيرا اول ما شافت الورقه دي زعلت جدا لانها فعلا افتكرت ايام الطفوله مع اليسنت. ديمون ما عجبوش الكلام ده لان العرش من حق رانيرا غصبا عن عين الكل، فلسه هيحاول يقتل اوتو. قامت منعته رانيرا وقالت لاوتو امشي وانا هبعت رد بكره.
وراحت سابت الكل ومشيت واتفضت الليله. بعد شويه عملوا كل اجتماع، وديمون كان مستغرب ليه ما قتلتش رانيرا اوتو وبدات الحرب بالتنانين. فقالت له لانها لو راحت بكميه التنانين دي فهتحصل حرب عملاقه هتخلي المملكه تتدمر عن بكره ابيها، وانا مش ناوي اعمل كده. على الناحيه الثانيه في نفس المكان في دراجون ستون برضه بنلاقي اللورد كورلس فالاريان وصل هو كمان، ورينيس قاعده جنبه. بعد شويه لما فاق بدات رينيس تعاتبه انه سابها زمان بعد موت ولادهم وهي كانت محتاجاه، فاعتذر لها كورلس وصالحها. فقالت له رينيس على كل حاجه وان اخوه مات والملك مات وايجون هو اللي مسك حاليا وفي حرب دلوقتي واحنا المفروض في صف رانيرا وليله كبيره سعادتك. كورلس خد شويه وقت كده حلوين لغايه ما استوعب كل الكلام ده، بعدها نزل لرانيرا. دخول كورلس على الكل كان دخول مهيب جدا حضرتك، ما هو ده معاه اقوى اسطول في المملكه. المهم اول ما دخل كورلس اعلن ولاءه حرفيا لرانيرا وقال لها انا عندي خبر حلو. الفتره كلها اللي انا كنت متغيب فيها دي كنت تعبان، بس قبل ما كنت تعبان فانا قدرت اخد ستيب ستون من تحالف المدن الحره، وحاليا اي سفينه هتخش للكينجز لاندنج العاصمه فلازم تعدي من تحت ايدينا الاول، وبالتالي نقدر حاليا نعمل حصار كامل على العاصمه ولو دلوقتي حالا. رانيرا فرحت جدا لانها حست انها قويه، بس نطوا اولادها جيسيريس ولوسيريس في النص وقالوا لها ابعتي كل واحد فينا لوردات ستارك وبراسين عشان نفكرهم بعهدهم معانا ونخليهم هم وجيشهم مواليين لينا. فرغم ان رانيرا كانت خايفه عليهم الا انها وافقت في الاخر لان اولادها خلاص كبروا ولازم يشيلوا المسؤوليه. فعلا جهزوا الولدين نفسهم واتفقت معاهم رانيرا ان جيسيريس هيروح لعائله ستارك في وينترفيل ولوسيريس هيروح لعائله البراسين في ستورمز اند، وقبل ما يمشوا حلفتهم انهم ما يدخلوش في اي حرب مهما حصل. بعدها ودعتهم وكلهم طلعوا. طب لحظه، هو فين ديمون دلوقتي؟ ديمون يا صديقي بدأ مع نفسه يلم في التنانين اللي ملهاش راكب عشان تبقى في صفهم، واول تنين راح له كان تنين الملك جيهيرس. فاكر الملك جيهيرس اللي شفناه يا دوبك في اول لقطه خالص في المسلسل؟ اهو ده تنينه، وديمون بيحاول يخليه في صفهم لانه قوي جدا، ولسه مش عارفين الصراحه ان كان قدر يضمه ولا لا لاننا ما شفناش الكلام ده. عامه في الوقت ده كان لوسيريس وصل بتنينه لقلعه الستورمز اند، بس اللي حصل هنا هو انه لقي فيجر واقفه بره، فكده عرف ان ايموند جوه. طبعا خاف جدا بس برضه كمل ودخل على لورد براسين ولقي فعلا ان ايموند هناك، بس في المجمل ادى للورد البراسين رساله امه اللي بتفكروا بيها بعهده. فرد عليه لورد براسين وقال له انا خلاص تحالفت مع الملك ايجون وايموند لان ايموند هيتجوز واحده من بناتي لكن انتوا فلا. فلسه هياخد لوسيريس بعضه ويمشي وقفوا ايموند وهو بيخلع قناع عينه واللي خلى منظره مخيف اكتر، وكان عاوز ياخد واحده من عينين لوسيريس لان هو اللي خلاه بعين واحده زمان. بس لورد براسين مرضيش بان ده يحصل عنده ومشى لوسيريس من المكان. اما لوسيريس فبسرعه اخد تنينه الصغير وهرب من القلعه وسط عاصفه شديده وامطار كثيفه جدا جدا. لوسيريس ما كانش عارف يشوف كويس من المطر ولا عارف يطير، واللي زود الطينه بله هو انه فجاه لقي فيجر وراه وعليها ايموند وعمال يطرد. فاخد لوسيريس تنينه وفضل يحاول يبعد عنه بقدر المستطاع، وصراحه ايموند كان بس بيخوف لوسيريس مش اكتر، لكن لوسيريس افتكر ان ايموند هياكله بتنينه، فالغبي هجم على فيجر. وهنا كانت الغلطه لان فيجر لحظتها طلعت عن طوع ايموند وقطعت تنين لوسيريس نصين وبالتالي مات لوسيريس. بعد شويه وصلت اخبار موت لوسيريس لرانيرا، فكانت زعلانه جدا جدا وباين عليها انها ناويه تهد الممالك السبع على اليسنت واولادها.